راهو الاخر حبيبنا؟ يحي يحي، وراه بلال. Check one, two, test. حي حي. Gentlemen, welcome to واو. Algeria. شوفي نيلة نيلة، هذا هدية بكري كاع، هذا l'archive، ما باليش واش ماني مش دايرين زعما هكذا وين نشوفوا الاخر. Test. Okay. اصبر، نقول بلال يحبط لي راه معاه في ال guest باش يجوا. الزين، ابعث العنوان نروح انا تاني. دوك نبعثه لك، دقيقه، دوك نبعثه لك. هي تاع فيديو هذه، سمحي لي. هاوليك هذاك القفطان، حبطي حبط اللي راه معاك في ال live، حبط. راني فتحت صح. واي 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 واي، التاريخ ونحن نهار. S C E A E. سلام من ايطاليا، سلام مايا. هاوليك هذا هو تاع البارح، بصح هذا واش ملاني راهم دايرين description من اللور، واقيلا نسقسيو description. Partagez partagez. هذا هو تاع البارح، هذا هو سبب المشاكل. اصبر نقراو واش مكتوب. كفطان، كفطان القاضي وكفطان المجبود قطيفه، واسمو تاني قفطان المجبود، كنت تقراو. ايوه، او جا بلال. قصدي نروحوا لعنده خوتي. بلال هذا هو اللي دار الحاله البارح. شكون يعيط ليه؟ هذا هو اللي دار الحاله البارح، صح؟ زينو شوف. بصح كيش داير بلال؟ ريحتو كيما راك خويا. آه. خوتي اللي راكم منا في ال live هذا، دوك انا نحبط ال live، كاع نروحوا عند الزين، كاع ندخلوا عند الزين باش نشوفوا ال live تاعو. ميرو روحي عند الزين. خوتي اللي راكم هنا كاع كليكي برك منا من الجانب منا في ال live هذا ما كليكي عليه ادخل عنده. راه يحبط ال live. بلال سجل ياك؟ بلال سجل، parce que راني فاتح live انا، سجل. مسجل، لا مسجل. Parce que راني فاتح live. زين يحبط ال live هذا، ما سمعناش. على بالك، اسمع، في الدخله قالوا لي اسمع، في الدخله قالوا لي عرفناك من صوتك، اقسم بالله. قالت لي مالفا نسمعك في اليوتيوب ماشي في تيك توك. كليكي منا على الزين، هذا الفيديو وين راه الزين هذا من ال live هذا، كليكي عليه وادخل عنده، ادخل عنده. روح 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 يوسف، روح l'équipe يحبط ال live هذا باش نحط. شوف، قال لك هديه واش روحوا عند مسانا. الزين خوتي، كليكي على الزين وادخل عند الزين، ال live تاع الزين، راح نحبط ال live هذا. هاي لك، هاي صوره أيوة. قديمه بلال. روح روح. هذه في 18 siècle بلال. شوفوا ال live عنده باش نسجل انا شويه. هاد القفطان في محمود، 18 siècle. اصبر نديرو هاد القفطان في 18 siècle، شوف. منا عند الزين، عند الزين، عند الزين، عند الزين، انا نحبط ال live الزين. أروح، أروح. نحبط ال live يا اخواني، جاي. حبط، اروح حبط. OK. راح اخويا. OK. نشوفكم بعد شوي. سجلوا خوتي سجلوا، انا ما نقدرش نسجل parce que راني فاتح ال live. ها سجلوا. سبحان الله يا خويا، ما سمعنا والو. كنت تسمعوا فينا هكذا؟ كنت تسمعوا؟ كنت تسمعوا؟ لا لا لا، اكدوا لنا. بصح خوتي، انا اللي حاجه اللي لفتت لي الانتباه، هذا اللي دار ال buzz البارح، هذا دار ال buzz. شو اسمه؟ تسمى واش مكتوب في l'affiche تاع اليونسكو؟ هذيك قفطان المجبود كاينه منها. هاي لك، اقرا واش مكتوب: قفطان القاضي وقفطان المجبود قطيفه velours. الله يبارك يا خويا، يا التاريخ الجزائري العريق يا صح. سجلوا سجلوا، انا ما نقدرش parce que راني فاتح ال live، ولا من بعد نقطع. بي شو كاين بزاف ها. هذا وشنو هذا؟ وراهم les fiches techniques تاعهم. شوف شوف الاناقه واللباقه والتلاقه. شكون اللي يلبس هذا؟ وها واحد اخر ب couleur واحده اخرى، هذا couleur واحده اخرى. اصبر، accepter. زين زين، انا راح نحبط، راح نحبط وعاود تسلم الناس كيما كان مع الاول. تعطينا واحد 2 minutes تاع maximum partage وتكبير، عاود تسلم. OK. الناس ديرها كبير. اصبر نديرها. Maximum تكباس و partage، تكباس و partage، واللي يجي يسجل خاوتي يسجل ال maximum. وكاين من هيك، شو مازال كاين من هيك؟ OK، شكرا. جيريمي، حاضر. مازال كاين ملهي ها. ارجع لكم، قال لك اسمه قفطان المحيرزات هذا. السلام عليكم، ça va خويا؟ Ça va حبيبي، لاباس؟ والله غير bien، الحمد لله، ربي يهنيك، الحمد لله. انا في ال live تيك لا، انا توك. داير live أنا. شكون؟ راني مع جماعه. واسمك انت؟ ال profil تاعك؟ اكلا. ما نعرفكش. Si، ما البارح طلعت معك déjà. والله ماني م repéré. Ça va خويا، لاباس؟ ربي يهنيك حبيبي، والله الحمد لله. احنا تلاقينا مع خاوتنا لهنا اللي داير لهم، قال لك يشوفوا بصح شريكي ما داروش les fiches techniques تاعهم. Parce que le premier jour. Ah ouais. مازالوا راهم يحطوها. Ah d'accord. Déjà ما كان هذا وين حطوها، هذا وين حطوه تسمى. OK، قال لك هذا ال premier jour برك، على بها داروا هكاك. اخويا الله يحفظك حبيبي، معرفة خير خويا العزيز، صحيح. شريكي خوك يعقلوه غير من الصوت تاعو. على كل حال نديرو كوجهي انا، الناس تعرفني لهنا. وين هذا centre culturel تاع باري. وراه قفطان المحيرزات اللي قلتوا لي عليه، انا ما نعرفش. طلع ميرو دقيقه، اصبر نطلع ميرو. وراي ميرو، تكون ما نسمعكمش كي نطلعكم انا، سمحي لي. هذا هو قفطان المحيرزات. شي هو هذا اللي قلتو، شي هو هذا ذاك التنفع. هذا كي تهضري على هذا؟ لا، ارجع ارجع دور. هذا؟ هكاك. هذا؟ لا لا، القديم اللي قلتو شي هو هذا، روح ارجع الثاني. هذا؟ الثالث. هذا؟ Non، ارجع. هذا. من هي la droite تاعك، لا لا. اصبر، هذا قديم هذا. هذاك اللي قلت، ها هو القديم هذا، oui. هذا. هذا هو قفطان المحيرزات هذا. هو تاع 1800، oui. هذا تاع 1800، صح؟ اه oui، اقدم. وهذا؟ قفطان. وهذا؟ الكمخه كيف كيف كيف، نفس الشيء، عندهم 300 سنه. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك. وهذا؟ هذا قفطان قاضي، قفطان مجبود. بصح هذا قديم، يبان قديم، non؟ وهذا؟ كانوا قدام ما كون normalement تلقى برك اللي يقول لك هذا قفطان تاع الشدة التلمسانيه، هذا ثاني قديم. انا ما نعرفش خوتي، هم يقولوا لي ما خاطيني انا تم. وهذا اختي؟ هذا كبسوا. قفطان كبسوا. قاضي. On sait jamais، كبسوا، on sait jamais، signalez كبسوا. زيدي جو، دوك نزيد نوري لك. وهذا وشنو؟ هذا اللي مسجل مع الشدة التلمسانيه، القرفطان. ارفطان، ارفطان. وهذا؟ ارفطان يقولوا له تاع تلمسان parce que هما هذا قفطان قاضي. يا قفطان صاحبي عندهم مجبود اللي كنت تصور اصبري. فيه. اصبري نزيد نوري لك parce que كاين بزاف القدم، ما وهذيك كاينش اللي من شيء. هي سجلناها في اليونسكو. هذه؟ هذه اللي من الدلاله العنابيه هذه، oui، هذه الدلاله العنابيه، هذه كل تسجلت في اليونسكو. هذيك الفوقانيه شاشي الطاسه بالويز، السخاب، القاط. هذا وشنو هذا؟ هذه قندورة التل، هذو تسجلوا في اليونسكو. هذه قندورة التل تسجلت في اليونسكو حتى هي. هذه؟ هذه قندورة قطيفة، قندورة القطيفة. كما تاع قسنطينة. وهذه، هذه شتها déjà كانوا هذه يلبسوها يسموها بكري. جبة، هذه جبة الصدر اللي يلبسوها في قسنطينة، اسمها جبة الصدر. شفتها déjà. تاع المجبود. صح، عباك ما مليك كاين القماش، شوفي قماش هذا، راك تشوف في القماش. هذا تاع عنابة، هذا يسميوها تبان التخليلة تاع عنابة هذو. تاع اللحاف. زيدي زيدي شوفي باش نعاودوا نقولوا القفطان القاضي هذا. هذا وشنو؟ هذه عنابية حتى هذه قندورة عنابية، هذه ثاني سجلناها في اليونسكو. شاشية الطاسة والسخاب، هذو كل سجلناهم، المحزمة، cravache بولحية، كل شيء. هاي هم la photo. دايرينهم راك كاتبينهم. مصورة قديمة. هذاك. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك. كراكو ما كاش، كاين واقع ما على باليش. شوفي اختي، شوف. هذا القبقاب، هذا صباط مجبود، شماق ولا صاب وحاجة كيما. راك تشوف، ها شوف، الله يبارك، الله يبارك. شوفي، هي لازم نقرا على كل حال، mais انا مانيش نقرا، راني نفوت direct. شوف مازال، هاي لك، هاي لك، ميرو، هاي لك، سمحي لي، اللي عجبتني انا surtout ال mannequin هذه، هذه هي. الله يبارك، ما شاء الله. هذه اللي كانت لابستها هذيك ياك؟ هاي لا، هاي التصويره تاعها قديمه. هذه هي، وهذا قديم، اصبر نشوف واش. تحت باش تصور مليح. اه OK، هذه قديم، على باليش واش من عام هذه. هذه قديمة ليك parce que même شوفوا القماش تاعها قديم. الله يبارك يا خويا، الله يبارك. زين، دقيقة برك، اطلعي طلعي اختي، اصبر. طلع، شاركي ويا خويا، شاركي ها. زينو، السلام عليكم. زين، حدا هادي قبل ما توصل عند هادي وري لي اللي قبلها. لا، ماشي هادي، اللي قبلها كانت لابسه لبسه complet. هذه؟ هادي جاية كيما في التحزيمه وكاع، كاين كيما هكا يلبسوها في الغرب، يقولوا لها الشدة الوهرانيه، بصح تكون معمره بالسروال، ماشي سروال، تجي بلوزه. حسبتها هي شابه هادي. ماشي على هي راح هذه. تصاعد. هذه واقيلا. لا. شوفي ال fiche technique تاعها. هذه- مكتوب le costume luxueuse algéroise، هذا مكتوب algéroise، ما على باليش ها. على لا. هذه لا، من تحت algéroise. باين، من تحت باين. شوف السروال، لا c'est bon، حسيتها تاع وهران على بها طلعت. وعلى بالك نايلة، هادوما كامل قدم، هادو اللي راكم تشوفوا فيهم لهنا كامل شوف عندهم ال tissu تاعهم، اللون ال tissu قديم. بدا يروح. بدا يدبال. عندك. شوفي. غير دم خويا، الله يحفظك. شوفي هذه اختي. أمان. هذه عجبتني بزاف. هذه اللي كانت تلبسها، هذه اللبسه كانت تلبسها الملكة زفيره. اه، شوفي هاي التصويره تاعها بكري. هاي بالقفطان بالتاج. بصح والله غير بعث لي حمبوك نروح انا تاني. نبعث لك. بعث لي نبعث l'adresse. لك. عجبوني. بصح شوفوا ال tissu تاعهم خوتي، شوفوا ال tissu. هذا ال côté اللي راك فيه وقيله تاع الوسط، تاع الكراك والغليله. ما عنديش في non non non، مخلطين مخلطين. ها واش مكتوب، هذه مخلطين. الغليله، هذه هاي قلت لك. الغليله. هادو تاع الغليله، وكاين هذاك هادي اللي شفته اللي قبلها تاع الكراكو. ايه، هذه اسمها la sarma، هاي لك la sarma، راكي تشوفي هم من الفوق. مدار، السلام عليكم. حنا قدم. يولا. ça va، لاباس خويا غاية؟ راك تشوف مدارة، شوف. اي نخليك انا تاني صحة. الزين. صحة اختي. مدار. صحة. الحمد لله لك بخير خويا، الله يحفظك. ربي يحفظك، تحياتي لك. زينو. ربي يحفظك. شكرا. oui. السلام شكرا. عليكم. اختي، شكرا. او كاين كتابات هنا ثاني. ان شاء الله، ان شاء الله. مدارة، ما نقدرش نكبرك parce que راني داير كاميرا. لا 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 لا، غير ما تكبرنيش، خليها ريح كيما هكذا، راهي، هم يشوفوا خليها فيك كيما راهي. صغير هكا، هم يشوفوا فيك صغير. ريح صغير مدارة، هاي لك مدارة، راك تشوف مدارة اصلا. شو هذه اسمها؟ بشماق بليغة، هذه تاني في الزين. 18 siècle. الزين. بين قوسين تم التهجم على خاوتنا في ميلانو. شفتها شفتها، لينا هذيك، لينا مسكينه. عنابه. راحوا الاخر، راحوا لعندها مسكينه لينا، شفتهم في ميلانو. بيبي عنابه. شفتها عنابه معايا، كانوا معايا عنابيين، قالوا لي هذه تاع عنابه، عرفوها. انا هي اللي لبستها، c'est moi. الله يبارك، الله انا je fais يبارك. de la prestation pour marier en France. ايه، ما شاء الله، ما شاء الله. toute l'Algérie. Si vous avez un Instagram, on sait jamais si vous avez besoin, je vous donne mon Insta. oui، avec plaisir، عطينا انستا تاعك. اكتبوا. OK، احنا on est des tiktokers، احنا في les réseaux sociaux، on fait des lives et tout، on parle de tout ce qui est algérien et Eh tout. ben تاغيني رحيش خويا. عندك تيك توك انت؟ عندي تيك توك. الله يبارك. ما تعرفي les tiktokers algériens ولا ما تعرفيهم؟ مازال دوك نخش لك، نعرفك دوك، هات شوف وش. هذوك تعرفنا direct، وهذا تعرفيه؟ هذا، شوفي هذا، اصبري. وش اسمه هذا؟ دوك نكبروا تشوف. اني كي غير اني جديدة في تيك توك. اه معليش، ما لا sûr ما من نهار اللي تعرفيه. بديت نخدم حوايج. هذا ومعروف هذا في je pense que j'ai déjà vu، ouais. احنا في اليوتيوب تلقاي de toute façon. انا تيك توك نتبع. خلاص، تيك توك كي معانا، مرحبا بك معنا في ال game هذا. وتاغيني يهضر، قول ماتش تاع النبيه في فرنسا، elle se déplace toute la France. خلاص، ان شاء الله. pour les prestations mariées، اكتب. ان شاء الله. اصبري دقيقه، دوك نكتب في التليفون الاخر parce que هذاني live، ما نقدرش. اه، ما تقدرش. اه معليش، عطيني تشوتي، هاو عندي هادو تليفون. هات شو نكتبه لك. اصبري دقيقة. هادو les deux tenues تاع النبا les plus الدلالة واللفه. الله يبارك. ها اصبر، تشوف دقيقه، واسمه؟ هسه نكتب لك. Tiret du 8، هاي عنابيه. خلاص، ديري abonner، ديري abonner، c'est. هذا non، هذا انستغرام. اه، هاكي تيك توك، اصبر نعطيك تيك توك ثاني دقيقه. ما دارت دقيقه، تحب اهدر اهدر en attendant باش نروحوا لعند القفطان هذاك. وروح للدلاله العنابيه. اه، نروحوا للعنابه. خاوتي، بارطاجونا ال live خاوتي، هذا ال live. بارطاجو بارطاجو. خاوتي، بارطاجونا ال live يا شبيبه. ندخل تيك توك. بارطاجونا ال live. ها. ديري اسم. تيك توك c'est كيف كيف c'est نشطة. ها هذه تاع عنابه، قال لك مداره هذه عنابيه. انا ما نعرف، صدقني ما نعرف، انا شفتهم هكذا قال لك. زين زين، اذا زين اذا بغيت اذا دير فيها plaisir. إيه، جات مدام رجعنا أنا. لهذيك. ها هذا هو. Ouais. خلاص من بعد هاولك انا درت لك abonné سير. هاي. اه. ها c'est bon زاد attends. مدام. oui c'est bien. هاو ال profil تاعي باش تعرفيني. لا، شو لا، اسمك لا. انت ال profil تاعك باش نعرف. دوك تعرفيني. اهلا بكم. je prends retour. هكذا. مرحبا مدام، تحياتي. هاو ال profil تاعي. زيك ربي يحفظك. attends نديرو. دوك يخرج لك دقيقه. سلام مدام، انا دقيقه. لا، سلام زين. سلام. هاو زين دي زاد. مرحبا مدام، تحياتي. c'est bon هكذا باش بيك نعرفك ربي ديرك. يحفظك. لاكن مدارة. ربي عايش كي تهضر على tradition قول كاينه مشطه عنابيه. هاك يوم يسمعوا فيك قريب 400، اهضري. ها مشطه عنابيه. إيه، خليها qui تهضر. se déplace de toute la France pour toutes les tenues traditionnelles algériennes. وانا De نبارطاجيكم profil de تاعها. l'est à l'ouest. من قسنطينة، عنابة، قالمة، سوق هراس jusqu'à تلمسان، وهران. En خلاص. passant par le centre, bien sûr. هم سمعوك 400. Et je me déplace en France, hein, pour les prestations mariées et pour la location des convives. J'ai beaucoup de tenues, donc avec leurs bijoux, tous les accessoires qui vont avec. الله يبارك. Voilà. Allez, bon courage. بالعربية. خلاص اللي يسحق نبعث لك. انعم مدام انا. ايه قولها بالعربية، كاين ناس تاني تهدر بالعربية، تقولها بالعربية. راهي تنتقل من مدينة مدينة في فرنسا. اه هذا خلاص. المهم وعندي انستغرام تاعها، نبعث لكم انستغرام، اللي يسحق انستغرام تاعها نبعثه لكم، ماشي مشكل. هاولك شنو هذا مدام انا؟ هذا قفطان. القفطان اللي عيطوه هما الملكي، القفطان تاع فرخ الطاوس. اه هاولك هذا هو فرخ طاوس. هذاك هو فرخ الطاوس. الله يبارك. عباك هادو ما قدم، هادو ما كاع تاع 18 siècle، 19 siècle، فهمتي؟ parce que شوفي ال matière اللي راهم بها الحالات، ما باين بلي قديم، يبان لا بلي هي قديم. باش تعرف حاجة قديمة زين. لا. ما تقدرش تمس القماش، لازم مانيش تقلب وتشوف الخياطة، تشوف الفرق تاع الخياطة. هذا اللي درنا المشاكل البارح مدام. هذا هو درنا اسباب المشاكل. ربي كثر من مثالك اسباب المشاكل، ربي كثر من مثالك. مدام شوفي هدايا، هذا قديم، هذا نسيت واسمه، واش قالوا لي اسمه؟ ايوه. واسمه هذا مدام؟ راح لي الاسم قفطان؟ تاعو، راح لي قفطان، راح لي دوك اسمه. يكتبوها لنا، دوك يكتبوها لنا. اكتبوا مدام. اكتبوا، راح لي اسمه لينك سونغ. قفطان محرزات. محرزات محرزات. محرزات، هذا اللي كتب قفطان الطاووس القسنطيني، القفطان الطاووس الجزائري. الله. وهذا قديم، شوفي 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 la broderie تاعو. اه. راكي تشوفي قديم. زيدي شوفي شوفي مدام، هادو تاني، هادو كاع تاع 18 19 siècle. اسباب شوفي هذا. المشاكل، هذا باين راح يجيب لنا مشاكل اخرين. تفكروا تفكروا كلامي هذا على حساب الشيء اللي هذا نخدم بارك الله لكم. فيك. راح يجيب لنا مشاكل جديده. صاي. شفت هذا هو. شفت الجزائريين تاع المشاكل. وهذا شفتها. وهذا تاني واحد قديم، شوفي شوفي ال matière تاعو، شوف يبان بلي قديم. هذا هو c'est de la soie. وش اسمه اكتبوا لي يرحم باباكم، راح لي اسم القماش، انا كنت حطاته. قالت لك المحرزات هذا، اصبر نطلع. brocart، c'est du brocart. هذا كان بروكار، مخدوم OK. باليد، كان مخدوم باليد يدويا. هذا OK، شوفي شوفي مدام، شوفي واسمه كيفاش مطرز. بروكار. سبحان هذا الله. normalement مدام. ما نعرفش انا اختي، ما نقدرش ايه انا نمسو، قلت ما لكم نعرفش. بروكار مدام. مدام شتي كاش مطرز، سبحان الله. ايه باليد بلا machine، كانوا شوف عندهم machine spéciale كيما المنسوج التلمساني. وهذا الأحمر هذا وشنو؟ ثاني الاحمر تاع مشاكل. عندنا موعد مع الاحمر ثاني. هذا ثاني عندنا مشاكل كبيره، قد ما نبدلوا ال couleur قد ما يكثروا المشاكل. بابا. والله. بابا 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 بابا. شوفي شوفي كاش مطرز هذا مدام، سبحان الله. بابا بابا بابا. هاوليك الطاوس هذا ولا فرخ بالمجبود. الطاوس. هذا المجبود. هذا فرخ الطاوس ياك. ايه فرخ الطاوس، بس هذا فرخ الطاوس جزائري. روح شوف الفرخ الطاوس تاعهم شكل وتاعنا شكل. ايوه، حتى الحيوانات ما احناش متفاهمين فيهم، تاعنا شكل. هادوما اللي راني نوري لكم، هادو اللي راني نوري لكم فيهم كامل تاع 18 siècle، 19 siècle، على بالك ماشي جدد، ماشي مخدومين وجاو حطوهم، فهمتي؟ هادو قدام. ها شوفي هادي تاني. ايه، عم بالي باينين باينين. هذا تاع عنابه. هذا تاع عنابه. هذا تاع عنابه القصير، ايه هذا تاع عنابه. الله يبارك. هذا عنابه يلبسوه في القندوره. وهاولك هذا واحد اخر زرق مدام، شوف. كتروا المشاكل، صاي، درك ديروا لنا افيرتيسمون تيك توك، كتروا الالوان. هذا زرق، هذا couleur تاعو شغل bleu ciel، خصكم نشوفوا من شوفي ما ملودو تاعو. بصح شوف المشكل هما ما عم بالهمش باللي فرخ الطاوس ما تطرش، ما ترزوهش هكذاك، فهمت؟ كانوا اي يربيوه. حكاية، parce que تلقى، لا تلقى في الباء في les palais تاع les deys تاع بكري والبايات والدايات، وهما اللي كانوا يربيو فرخ الطاوس، كانوا غير الملوك اللي عندهم فرخ الطاوس وين الحريم تاعهم. هذه تاع تلمسان je pense، ولا فهمتني؟ هذه شده تلمسانيه. هذه تاع تلمسان. لا لا، هذه خاطي تلمسان، خاطي. هذه لفه عنابيه. شوفي شوفي. هذه لفه عنابيه صح. هذه واش عندها في راسها؟ دراهم هذوك. دراهم يعيطوا له السلطاني. دراهم السلطاني. راك تشوف دراهم. زين قال لك ماجور شوف واتساب. دقيقة parce que عندي ديكولتي. عنابه عنابه. هاي ديكولتي ها. خليني نشوف القندوره هذه، ربي يعيشك عجبتني. دقيقة دوك نوريها لك. هذا الموديل كان متخصص، لازم نقولوا حق اليهود تاع بكري، هما اللي كانوا يلبسوا هذا الموديل ويلبسوا تحته قندوره unie ب les manches longues. سلام الجيري تركي. واش ما قندوره كي تحوسي هذه اختي؟ قولي لي نحبس. فيها قبيل هذه، ماشي هذه. نسيت واش كاين هذه. عاود ولي à droite. هذه. اي تحوس على الحمراء، تحوس على الحمراء العنابيه. هذيك هذه اللي موراهم. لا لا لا، لا ماشي هذه، هاك وريتها قندوره الصدر يسموها. ما نعرف. هذه هي. ايوه هذه c'est un chef-d'œuvre، c'est très beau. وشنو هذه؟ قلت لك هذه هايلة تهبل، c'est très beau، يعني c'est très élégant. الله يبارك الله او ما يبارك. ندبسوش تاع الولايات. السلام عليكم. من تلمسان ومن عنابه وعليكم السلام، هذا كل جزائري. بصح مدام، بصح مدام تاع قسنطينه، اللي بس تاع قسنطينه هو اللي تاع الجزائر، خير منهم كامل تاع قسنطينه مدام. c'est normal، قولها وعاودها. علاش طلعت مالك انا؟ علاش طلعت؟ قولها وعاودها، قولها وعاودها. مالك هذا؟ لا لا جماعة، فينا شوف يا جماعة، الله يبارك. لا فيهم. لا بصح يا جماعة، شوف الله دقيقة، شوف الله يبارك شحال باهي. تخيلوا باللي جماعة السروال الخندريشه يقولوا هذا تاعنا. مالك اسمح لي برك، انا دوكا واش انا ما نعرفش، بصح شفت دوكا quatre modèles و le même nom. ها شوف كي تروح تقرا هنايا تلقى قفطان القاضي، ومن بعد قفطان المجبود قطيفة، كونستانتين، هاك تقرا كونستانتين، ها هاي مكتوبة كونستانتين. انا نعطيك الخلاصة. خليني نكمل لك الفكرة يا صاحبي، خليني نكمل لك الفكرة. شوف قريت هكذايا شفتو ليك الله يبارك شباب كدا، ليك الموديل ها الطاوس من تحت ولا فرخ الطاوس، ومن بعد زدت مشيت منا زدت لقيت واحد اخر ما يشبهلوش، ليك الطرز تاعو هو بصح ما يشبهلوش، فهمتني؟ شغل طرز différent، حاجة واحدة اخرى كامل. الزين الزين. الزين الطرز يختلف، ولكن يبقى دائما مخدوم على القطيفه وال motif الزين يختلف. سامحيني يا مدام اليسا، مدام اليسا درك تجينا واحدة اخرى ثاني كي جاتنا اليسا. الزين شوف فرق فرخ الطاوس. شوف الفرق بين كل قندوره فرخ الطاوس différent، باش تفهم باللي بكري كانوا الرسائل و les messages يتكتبوا في القنادر. صح. وفي les caftans كانوا يعطيو رسائل يعني كاين حكاية في كل قندوره، كاين حكاية. شوف الفرق بين فرخ الطاووس والاخر، وشوف الفرق بين النواره وبين كاين حتى حوايج اخرين محطوطين في قفاطين اخرى. شوفي اكي معايا مدام انا، شوفي كاش أني داير معاك. هذا، شوفي ركزي مليح عليه في هذا، ليك هذا كاش داير ما يشبهلوش كاع، شفتي بلي ما يشبهلوش. زين اي تولي فيها شغل رشمه، ماشي كيما قالت وحده تحت هي رشمات شغل ال motif هكا، هو نفس ال principe، هو اسمع لي، هو نفس ال principe الزين، هو نفس ال principe motif فيه شوية خطه فرخ الطاوس وفيه شوية حويجات اخرين، نفس ال motif. بصح الزين علاه فيه فرخ الطاوس exactement الزين، علاه؟ ما على باليش. ها شوف وشوف هذا synonyme de richesse الزين، synonyme de richesse. على بالك باللي، على بالك نهضروا، الجزائر كانت غنية في هذاك الوقت، كانت غنية في الالف، والله كيما نهضر معاك صح. الشعب اللي منا هذاك اللي منا هك هادو اللي هكا الشعب هذوك، راك شفت المظهر تاعهم درك مازال اكرمكم الله يتنقلوا بالحمير. كيفاه انت درك après des siècles وليت تنقل بالحمار تقول لي انا نفس القطيفه اللي هذه، اصلا القطيفه هذه ما يعرفوهاش، نفس القطيفه اللي فيها فرخ الطاووس اللي كان غير عند الناس اللي riches. مالك شوف كاين هذا واحد، هذا قفطان القاضي واحد، هذا قفطان القاضي زوج، فرخ طاووس تاع هذا ما يشبهش لهذا. زيد نمشي شوية، شوف هذا ما يشبه لهمش كامل، ها هذا différent عليهم كاع، هذا زرق شت مالك، وفي وكامل قفطان القاضي. بصح هو نفس ال principe الزين، ما يشبهلوش صح، بصح يقعد نفس ال principe. principe كون شوف الجزائر. لا لا لا، سامحني، سامحوني، كي قال لك يشبه القفطان تاع الاثرياء، تاع الناس، القفطان كان يتطرز الناس اللي عندها دراهم والبايات والدايات، وقد ما عنده دراهم قد ما ال motif يتبدل، قد ما ال motif يولي اقوى، باش يفرقوا. ماهيش مثلا مرت واحد لاباس بها دير نفس الموديل كي الاخر. انا قاعد نقول لكم ام رسائل، c'est des messages مكتوبة في القفطان. كاينه l'algérienne، كاينه قالت لك l'algérienne، قالت كم دارهم باش كي يلبسوهم ما يجيوش كيف كيف، كيما par exemple في المناسبات والاعراس. والله اعلم. هذه العشية دار، سمعت باللي دار العزي يقولوا لك اخويا انا ما على باليش تسمى هذه تاع نساء، ممكن هما يفهمونا خير وخير، دار العزي بالك يفهمونا خير. السلام عليكم. اسمع مالك، سلام. وشنو هذا؟ قبقاب؟ قبقاب هذا ولا شنو؟ نعم تفضلي. زين اسمح لي، السلام عليكم خالتي. شفت وين كنت في القفطان، روح وراه كاين واحد الفراش، الفراش هذاك تعاود ترجع parce que كاين des détails ماشي غير في اللبس، كاين واحد الفراش من وراه القفطان اللي كنت تصور فيهم الاخرين، كان كاين هذا. شوف الفرش اللي موراه، شوف ال design هذا ثاني جزائري اللي راه عند واحد الناس. هذا كان يستخدم في تلمسان، يستخدم في مسجد باريس باليد في تلمسان. خالتي هذه وحده. القفاط من القاضي اختي مدام انا ماشي بالضرورة كان عند العائلات الحاكمة، كان عند العائلات الغنية المرتاحه، لان الجزائريين كانوا يربوا حتى الريم كان يدور عندهم في قصورهم هو الغزال والطاووس وحتى القطط، يعني هذه الحيوانات عندها رمزية خاصة في البيوت الجزائرية، وكل يعني تقدر تقول كل عائلة ولا كل امراة تميز نفسها بالرشام اللي تلقاه chargé، اللي تلقى طاووس كبير، اللي تلقى طاووس نايم، هادو des détails يعني جماليات. إيه اسمع هذا وشنو هذا؟ ما تزيريه وشنو هذا؟ قفطان ثاني؟ هذا قفطان، بصح هذا التطريز ما نعرفوش est-ce que هو التل ولا حاجة. بصح التل والكنتيل هذا ثاني سجلناه بالتل والكنتيل، وين مسجل؟ لا لا، مش بالتل والكنتيل، هذا العدس. لا لا، هذا مش التل، لا لا، العدس، مش العدس والكنتيل. اسمعني خاوتي، يقولوا القندوره زيش، القندوره اللي وريتها الاولى هذيك saumon، هذه الصدر، هذه قندوره الصدر، هذه. زين غلق، زين غلق المايك، زين غلق المايك دقيقة الله يحفظك. OK. روحي تفضلي دوك زين. ايه زيد فضلك. هذه القندوره، قندوره الصدر، هذه تقريبا اول موديلات يعني اللي عندنا الادلة والاثباتات عليها من القرن 16، ويزيدوا ياكدوا الاخوات اللي يعرفوا. وهذه الجمعية يعني باش يكون في علمكم خاوتي خدمتها كلها، يعني هما c'est des gens ناس صح فاهمين ومحبين للتراث وناس يخدموا في صمت، ما تصدقوش عقولكم. وجاتهم هجومات في المواقع من هذوك الجهة لانه شافوا انهم ناس صح فاهمين، هم يخافوا من الناس الفاهمين. Voilà هذا واش حبيت نقول، يعطيك الصحة الزين، يعطيكم الصحة. الزين اذا بغيت تزيدي ربي يحفظك الزين، عاود ولي للديكوتي هذيك la robe décolletée، الله يحفظك خويا العزيز. عاودوا دقيقة ريح كي عاود تولي ليها، عاود ولي ليها الله يحفظك. OK هذه شفتها déjà، انا شايفها déjà. ايوا. زين وراك الزين. باش يديروا لها capture، ريح كيما راك، ريح كيما راك، يديروا لها capture هاكي. نحيو les commentaires أيوة. وديروا لها capture. اصبر نحي ال commentaire، اصبر دقيقه. وراهي paramètres، non، وراهي. ما دار واحد هنا قال لي عقلتك غير من صوتك. Ça fait plaisir. هيا ها دير. الزين وراك الزين. انا في centre culturel تاع الجزائر تاع l'Algérie. في اللي هي là-bas chez nous. قدم à côté، اسمح لي مالك، قدمتو à côté، اضرب شو شدا à côté. لا لا لا، روح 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 لي à côté من جهة اليد، روح ليها روح. هادي قدم هادي وروح ليها هادي. à côté. ايوا هكاك هكا، ضربها à côté، ايوا هكاك، ايوا c'est bon c'est bon c'est bon. هذا معرض اللباس النساء الجزائريات ال citadin، يعني الحضري، اللي يتقام المعرض من 6 ل 14 ديسمبر في المركز الثقافي الجزائري في فرنسا. عاوتاني تروحوا وكامل تشجعوا هذه الجمعيه، لانه هذا هو الصح وهذا هو الاصل. زين روح للقطيفه، روح القندوره تاع القطيفه روح. Non اسمع، شوف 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 هذه وش من سنة الحاج. Je selon d'où en 1578 la maison beauté inclut des tresses. طب سبحان الله يا خويا، شوف شوف. زين. عجبتني. هذه اللي عجبتني انا، هذه اللي عجبتني. ما انا عجبتني يا ما انا عجبتني. هذه الفرمه هذه الناس ما عرفوش شنو هي وما فهموش شنو هي، بالدليل انه ماشي تاعهم، وكل شيء اللي دخلهم الجزائر شباب يعني هو الاصل يعود لينا. هذا القفطان اجدادنا اللي راحوا عندهم الله يسامحهم وداو لهم هذه الاشياء، رجعوها في البيت تاعهم. اسمعي شوفي، même القماش هذا قديم، يبان قديم، كي تشوفيه بلي عنده بزاف. Justement زين، هما كي انقهروا la dernière fois كي دارتو في المعرض تاع اليونسكو وعطات واحد الرسالة قوية الجمعية انه الاشياء القديمة راهي عندنا، ما تخافوش نلقاوها. اذا ولاو يضحكوا، قال لك جابت قماش محتت وقماش قديم وقماش طالع منه الدود وطالع منه الغبار وكامل. بصح اللي يعرفوا عرفوا بلي هذا الاصل وهذا هو الصح. زين ندير. زين ارجع دقيقة برك، دقيقة برك يا مدانا، ارجع لي دقيقة القندوره تاع القطيفه، ارجع لي القندوره تاع القطيفه. القندوره تاع القطيفه، وراي قندوره تاع هاي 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 هاي، دور دور هذيك البوردو، لا دور دور ال côté الاخر، ال côté صح، حضارات حضارات. هذه قندوره باتنا ما درنا ما كان والو، باتنا. يا ولدي اسمع يا ولدي، يا ولدي اللي ما دالهمش هذه، انا هذه الزين، هذه اخويا اللي ما دالهمش وما حلبهمش في القندوره تاع القطيفه يعطيه الصحة، sinon كون دركا رانا مسوفرين كيما هذه لفه عنابيه، هذه ماشي قسنطينيه. معليش اختي، تشبه ولا كي لفه عنابيه، اقرا لنا واش مكتوب. ها مكتوب مكتوب. اللفة اللي من نقول لك وين ترجع. جاية triangle من تحت. نقول لك وين ترجع زين. هاي عنابه، تقرا عنابه عنابه، حبيت تسرقها مالك. اسمع اسمع بصح اسمع. زين زين درت قسنطينه. زين. دقيقه. كبرني شوية. نعم. زين. مدام. كبرني من فضلك باش نعرفوا. هادي وحدها عندها 35 سنة يا اخ. هادي هذا هو التل، باش كي نهضروا على التل نعرفوا التل. OK، وهادي الثاني محطوطة لتما يعيطوا لها قشور الحوت، هادي تاني عندها اكثر من 45 35 سنه، باش تعرفوا الفرق باللي التل ها هو وهذا لازم يسجلوه التل parce que كاين الا في الجزائر. لانه هو في الاول كان يصورها بعيدة فتبان على اساس انها تل، mais كي قربها بانت عقاش، يعني مخالف. Voilà، باش نعرفوا باللي التل راهو خيط plat ذهبي، هذا هو اللي يخدموا به. OK، وكيما هذه راني نعت لكم عندها اكثر من 35 ans، يعيطوا لها قشور الحوت. هذه تاني خدمة تاعنا حنا في الشرق الجزائري هذه. Voilà، هذه غير باش نعطي. مدام راحت ال garde-robe، madame راحت لكم لل garde-robe، جابت لكم كل شيء. ديري مع رمضان. انا قلت الله. عندي، شوف، عندي التاريخ شوية بالاثبات. Non madame، كيما قالت لك تزيري، انا من بعيد نحس فيها تل parce que في راسي اللي قاعد تسجل كلها محطوط في اليونسكو. علاش هو c'est une richesse، c'est une richesse هذه. ايه، كي تقدمي parce que ثاني في مالك. في الكاميرا تاع portable ما تبانش، c'est normal. مالك مالك، جماعة واحد السيد من باتنا مسكين ما درنا والو. كاين تاع باتنا، اصبر نسقسيك، شي واحد كاش حاجة تاع باتنا ولا نسقسي؟ باتنا سجلوا لهم والشاويه خدنا سجلوهم بالحبل. او من تحت يسمع مسكين، والله غير اسمع شنو نقول لك، خطي فكركم. مدارة مع احترام الناس اللي طالعه معاك، باتنا سجلت من حفظ ديال 20 عام. ها باتنا سجلت. ونطق ونطق، هاني نخرب فيه، هاني نخرب فيه، هاني نخرب فيه. كبرني يا زين، زيد كبرني. السلام عليكم. كبرني يا زين. اسمع، دقيقة دقيقه. هذه واسمها شاشيه تاع طاس، تعرفي هذه جزيريه ولا لا لا؟ هذه كاع الى بورتي. هذه فضة، على بالك هذه فضة، هذه فضة. هذه فضة ياك؟ والله غير قال لي فضة جزيريه، تعرف. هذه تقدر تلحق حتى ل 20 مليون، ها بقيمتها الفضه. مستغانميه هذه مستغانميه جزيريه. مستغانميه، ايه، ودايره بها الرضا. شوف زين، شوف التصويره، شوف باش تعرف بلي الملحفه هي الاصل في اللباس الجزائري، يعني كل منطقة كيفاش تلبسها. شوف القماش اللي دايرته من فوق، هذا في الغرب يسموه الرداء، تلمسان، وهران et tout، يتلبس فوق الارفطان، فهمتني؟ علاش كان مهم جدا لازم يسجلوا الملحفه؟ لانه الملحفه خرجوا منها بزاف حوايج، واغلب المدن في الجزائر يديروها. نظن حتى في عنابه يديروها، في العاصمة يديروها تخليله، في الغرب يقولوا له ردا، في الجنوب عندهم تانيك. يعني نقاط مهمة تسجلت الصراحة خالتي والله. هذه. شوفي هادو ما شدة تاع مستغانم، قال لي السيد، وهادو كلش ذهب جزيريه. السلطاني، زمان ما كانش عندهم اللويز، زمان كانوا يخدموا بالسلطاني. قال لك ما كانش اللويز، كانوا يخدموا بالسلطاني. السلطاني. لا لا، نقول لكم علاش، parce que اللويز دخلته فرنسا، اللويز تاع فرنسا. 200 سنة. Le Napoléon est français. السلطاني كان قبل من نابليون. الله يبارك. هذه راه pas beaucoup اللي عندهم. اسمعي هذه، شوفي خالتي، مدام انا، هذه عندها deux siècles. هذا plus. هذه سبحان الله بالذهب هذا ياك؟ ذهب، الله يبارك، الله يبارك، ما شاء الله. زين. هذا تاع الزين تاع مستغانم، جدي جدي كبير. اه، الله يبارك، تاع مستغانم هادو قال. وكاين هذا aussi. هم يشوفوا فيك 500 واحد. وهذا aussi تاع ذهب هذا. شوف كي داير. شوف شو كي داير، شوف هذا تاع مستغانم الخاوه. الله يبارك، الله. وهذو رعاش تاع مستغانم. واسمهم؟ رعاش. الرعاش، هذو الرعاش تاع مستغانم هذا. الله يبارك. هذا تاع قرنعه، هذا تاع الشوكه. الشوكة هذه. يديروها ثاني في العاصمه. هذا تاع الطابع. الله يديروها في يبارك. تلمسان. ديال العصابه. ماشي مستغانمي الرعاشات، حتى في العاصمة يديروهم ويديروهم في تلمسان. هما يقولوا لها خيط الروح. واش تعيطوا له انتم؟ شوفي هذا خيط الروح ولا الزرير تعيطوا له انتم؟ الزرير. لا لا، هذا احنا نقولها الزريره مستغانم. في مستغانم يعيطوا له الزريره. وحنايا ايه، الغرب يقولوا له الزرير. لا، قال لك جاو من Alger هادو. قال لك جاو من Alger. وهي comme toute l'Algérie. كيف كيف. Non، هو algérois après. كل واحد وسماه. لا، et après كاع ils l'ont partagé. Bien sûr. سيدي يلا، علاش l'Algérie كبيرة باش نبارطاجيو، واش عم بالك انت؟ وهادو ما algérois. هذا algérois. كلش algérois. شوف هذا قفطان مستغانمي جبادوري. وهذا قفطان جبادوري algérois. هذا قفطان algérois. Algérois. هذا algérois. هذا اسمه قفطان جبادوري algérois. Algérois هذا. إيه، الله يبارك. والاخر تاع مستغانم، c'est pas la même coupe. C'est pas la même c'est coupe. Pas la même coupe. وهادو ثاني algérois. هذا ثاني، هذا القاط. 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 Algérois. وهذا القاط مستغانمي. وهذا القاط مستغانمي. زين زين زين، قول له القاطه ما مسجلوش الخطرة هذه الزين. قال لك القاطه من الحوايج اللي تسجل، نعتلهم باش يعرفوا برك القاط c'est quoi. قال لك سجلوا تاع l'Est ماشي تاع l'Ouest. اي non، le principe كيف كيف، باش يفهموا à peu près c'est quoi القاط. هذه تاع مستغانم ياك؟ هذا c'est ma famille qui l'ont fait. الله يبارك، الله يبارك، ما شاء الله. Ça, on appelle ça القويت. هذا قويت مستغانمي. هذا قويت مستغانمي قال لك. هذا وهذه الشدة تاع مستغانمي ما فات بصح. ها ها معليش. الشدة تاع مستغانم هذه. الله يبارك الله يبارك. انا نتعلموا. لا جي كبيرة الجزائر تقعد تحوس تتبحر شبيه. الزين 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 كاينه حاجة الزين الزين. حتى السيجارة تاع البلاد. الزين سقسيه من فضلك برك. قول له malgré، قول له كي تعود حاجة réelle تاع الصح، قول له malgré que كاينه 800 كيلومتر بين قسنطينه وبين مستغانم، بصح عندهم القاط والقويط، حنا ثاني عندنا القاط والقويط. قال لك بين مستغانم وقسنطينه كاين 800 كيلومتر، بصح عندنا حاجة مشتركة القاتل والقويط. عندنا الكسب، احنا عندنا القات، عندنا القويط، عندنا الخبايه، عندنا الغلاف. الله يبارك. عندنا القفطان الجبادوري هذا. الله يبارك. Tu lui dis شوف هذا قسنطيني. شوف هذا من قسنطينه، واللي ما يعرف قسنطينه يقول لك على واسمه، نقولها ما نقولهاش معاك. على مراكش، على مراكش مدينة. ملاحظة في التعليقات قرب نشوفوا الطرز. هذه ورينا. ها شوف هذه مالك. هذه مستغانمين c'est les seuls à le faire. هذا avec ça القفطان il est terminé. لا. S'il n'y a pas ça ما تقولش القفطان il est terminé. قال لك ما كاش هذه ما تقولش القفطان خلاص. Il est terminé. هذا ولا القاط هذا اللي يكملوا يكمل la pièce. الله يبارك. نقول حنايا ça fait 5 générations في الخدمة هذه. ايه الله يبارك ما شاء الله يا خويا ما شاء الله. قال لك بلا هذا ما تقدرش تقول القفطان تكمل. بلا هذه البليطه تاع المجبود. هذه ايه سبحان الله هذه هذا مجبود. مجبود هذا مجبود مالك. شوف هذا نخدموا النواشه به. ايه النواشه. ها النواشه. بعد يجي المروكي يقول لك القفطان تاعنا ماشي تحب ترمي روحك. ما Ils peuvent pas dire que c'est à eux parce qu'ils ont pas الخدمة هذه. ما عندهمش. Ils ont insisté باش نعطيهم ça je donne pas. انتم تعرفوهم في الغرب قرب ليكم. ايه proche بزاف. هذه هي. ها هاك شوف. هذه هي. ها سبحان الله يا خويا. كل مجبود هذا مجبود هذا مجبود. كل منطقة ولا الاخر تاعها يا خويا سبحان الله. الله يبارك. الجزائر القارة شبيك. الجزائر remarquيتو نفس ال bouton، شفتوا نفس ال bouton اللي شفناه في la dame هذيك اللي شفناها في ال musée de l'homme. تشفاو la statue تاع هذيك l'Algéroise اللي كانت حاطه صح في متحف الانسان. انت مدام صح. تشفاو نفس ال bouton اللي وراها السيد، نفس ال bouton. زين كاين ملاحظة قالوا لك الشبيبة كي تصور حاول تقرب لهم شوية على الرشمات باش يشوفوا، يعني هذه ملاحظة في les commentaires. انا OK كاش راح ندير انا هكذا نصدم فيه السيد. ها شوف هكذا كنت تشوفوا. مدارة انا القفطان اللي خطف قلبي كي دخلت هذا هو، بالرغم من انه ما كنتش على بالي بلي قفطان. وهذيك تاع الصرمه عجبتني انا، هذيك تاع الصرمه هذيك واعرة. واعرة. زين كاينه حاجة واحدة اخرى. كاين حاجة واحدة اخرى نذكر الناس باللي اليوم ان شاء الله اليوم مع 9:30 ليلا، 9:30 ليلا بتوقيت الجزائر حتكون حاضره معنا شيف شهرزاد ودار عزي وريان عثماني واستاذ مصطفى بونيف، ومن المرجح ان يكون حاضر محمد دومير. مرحبا بالجميع. هذه نهضروا اليوم على واش صرا في اليونسكو. نعم هذه algéroise مدارها على حسب واش قال لي السيدة. Algéroise شوف في خدودها، شوف في خدودها يعني التزيين. كيما موجود في الطابلو. شوف لي راهي على la droite، على la droite تاعك، على اليمين، على اليمين ماشي هذه الاخرى في الوصف. شوف c'est la même. OK. قال لك قدم شوية نشوفوا زين. قال لك قدم نشوفوا شوية. قال لك هذاك شوف هذا صرمه قدم الغزال c'est ça الجزائرية. شوف مدارة. شوف les détails تاعو، les détails تاعو اللي شابين فهمتني. Les détails تاعو يا خويا ليه. شوف الفصاله تاعو ولا وهذا قديم، هذا في 18 siècle. اصبر هاوليك كاتبين ها قفطان laine broderie d'or مخيط بلي بوسمو سفيفه شنو هذه 16 خيط الذهب و 18 siècle 19 siècle. ها و ceinture. Ambulance قال لي وقتاش الساعة؟ على 9:30، 9:30 بتوقيت الجزائر. صباح راني نقول لكم les détails، les détails، قال لك ما تزيدوش تقولوا les détails. حزام هاي يسموه الحزام الدزيري زين. هذا حزام جزيري هذا ياك؟ حزام دزيري ياك. صبر نحيلها تشوفوا، شوف. زين لو كان تعاود ترجع توريها لنا اللي فيها وين؟ الحزام. هذه وراهي بعد. شكون هذيك المراة هذه؟ voilà. هذه ثاني فيها حزام زين. هذه تاع من؟ هذه تاع العاصمة ولا تاع وين؟ ها هو الحزام. ماما هذه algéroise حزام دزيري. هذه تاع هذه algéroise. تبان لي الفريم، لا اقرا. حسن نقرا، لا مكتوب واسمها محرمة الفتول Alger، ومن بعد حزام الجزيري، ومن بعد سروال، ومن بعد وشنو قندي وشنو قنيدرا. كنيدر اللي لبستها من تحت. ها. les manches، شوف les manches، هذه الكنيدرة اللي لبستها من تحت. من تحت. الكنيدرة وشميزات، هذه الكنيدرة normalement. الله يبارك يا خويا، الله يبارك. décoration زين، شفت la décoration في les côtés هذوك جيوبه normalement، على بالك بلي هذوك normalement جيوبه. هادو؟ normalement كانوا يديروهم جيوبه هذوك بكري. إيه، الله الله يبارك. اعلم. محرزات هذوك، c'est ça. محرزات اللي فيهم جيب caché، يعني جيب مخبي. الله يبارك. والله كي تشوف كيما هكا. مازال لحد الان هكا يعني تاع القصبة يديروا الجوهر في رقبتهم، c'est très important الجوهر عند les Algéroises. شو شي لابسه هذه؟ لابسه هذه قش ميزانية المروك. وهذه وشنو هذه؟ كرافاش بولحية. يا خو كنت تستمتعوا الاخوة. السلام عليكم. هذا الطرز، السلام. بهضر على السخابه، السخاب المسيحيه. انا علاش طلعتكم؟ انا ما نعرفش، انا نشوف اني نوري لكم. بعض برك انا الناس راهم خلاص. حابين يدوه من الجهة الشرقيه. زين. انا نحبط، سمحوا لي نحبط وطلع، قالوا لي طلع محمود، الله اعلم. هاي السلام عليكم. انا غادي نهود زيري، غير قعدي، غادي غير نسقسي، غادي غير نقول زين الحاجة ونهود، غير قعدي تيه. زين شتا داك المستغانمي، سقسي سقسي الا جابوا شده الوهرانيه. خاصنا نسقسيه. خاطش راهي دقيقة. واه سقسيه parce que ها هو normalement هنا. بداو يعمروها وكاع. OK. بداو يلموا في الاخر تاعها في الغرب، مش عارف الا طلعوها. ميرو دقيقة دوك نسقسيه. هو مازال هنا هو مازال الآن كل يوم يحطوا وحده من جديده. وهران سقساتك، قالت لك ولا جبتوا الشدة الوهرانيه ياك نايله؟ يي مش غير لا اليوم. il faut un Oranais يجيبها. قال لك لازم وهراني يجيبها، هو مستغانمي. وهران عندهم الشدة تاعهم. عندهم. très ancienne. عندهم، قال لك الشدة voilà. تاعهم très ancienne. très ancienne. لازم تجيبوها انتوما نايله. راهم في وهران. عندهم البلوز، كي تجي البلوزة الوهرانيه elle a été modernisée à Oran. Comment؟ Je vais te dire pourquoi, comment elle a été modernisée. كنت تسمعوا فيه ياك؟ À Oran. واه. Dans les années 50, quand le moteur de la machine à coudre Singer il a fait apparition, les Oranaises, la famille Hach Hassan, يجونا حنايا هذولا. هما c'est les premiers qui ont mis l'élastique autour de la taille et autour des manches. C'est les Oranais. الله، سمعتيه؟ سمعتي؟ هذه ديها رسمي من عندي. بصح لازم وهران يجيب لك واه. الاخر تاع وهران. هما على لبسوا بالي على تاع بالي الجزائر. الزين راكم تشوفوا. الله يبارك. ايه ما شاء الله. يلم يجيبوها، معليش، شكرا الزين غردم، اهلا. العفو. غادي نهود انا. العفو. السلام عليكم. صح، قال لك chaque ville في l'Algérie عندها son patrimoine. الله يبارك. لا الله تعرف يبارك. علاش راني ناكد على الشدة الزين؟ parce que هي كشغل ماهمش يديروها في وهران، كشغل ماهيش ما راهيش كاينه، ماناش انا ندير غير الشدة التلمسانيه، شده التلمسانيه، شده المستغانميه، تاع وهران ماهمش يديروها بزاف، على بيها هدرت عليها. اسمعي، ها قماش، ها produit واش مكتوب de soie d'Alger، هذه هذا قماش، ها شغل طرف قماش ولا ما على هذا باليش واش. تاع الاخر تاع الحنه. الفراش العنابي، الفراش العنابي هذا. لا لا، algérois ها. كيف كيف تاع المجبود، هي الفراش تاع الحنه. oui تاع الحنه، même ديروا العروس الشوره تاعها. même احنا في الغرب يديروا الحنه. المهم السلام عليكم غردم، الحمد لله راك بخير خويا، اش من نسمع صوتك اليك اخا. السلام عليكم، سمحوا لي اخواتي. تفضلوا تفضلوا. قال لك ورونا القفاطين، ها من القفاطين ها. إيه، جيتي لا، رجع. لا. هربت هربت هربت. اسمع، انا مانيش اعطيني مانيش سواردي يا نطلع ليلى. خوتي. اعطيني سواردي، هربت ليلى زي ما اصلا نسلك. دقيقة دقيقه، انا مانيش نطلع خوتي، يعني لاتي اوجاك بالاخرى. اوجاك. طلعوا اللي هو عنده ما نعرف شكون modérateur اللي قالوا يطلع. محمود، والله حوست في الاخر ما لقيتش. اه مانيش يعني parce que اني نمشي ونصور. هي قالوا خوتي لي محمود، حوست في la liste في الناس اللي طالبه ما لقيتش واحد محمود. اسمع، وشحال كاين شحال حبيبه عجبني إليسا. شحال عجبني الحال. وليك اسمع، ليك الاخر ال couture تاعو قديمه، ليك قديمه، تحس بلي قديم، الله يبارك. كاين الزين، سمعت واحد من الضيوف تاعك الكرام سقسى على باتنا ماذا انا ثاني بيا؟ سمعته، انا ثاني سمعته انا ثاني. ماذا بيا بك باش نطمنوا، سجلت منطقة ولاية باتنا، سجلت الملحفة ونشكر ثاني المسؤولين اللي ما سموهاش الملحفة الباتنية كيما يديروا واحد الجماعة، ما باليش كيفاه، كأنهم ساكنين في مكان آخر، الملحفة الجزائرية خير. قال لك سماوها، قال لك العياشه سماوها اللباس الروماني، قال لك هذا هو اللباس الروماني، هذا مش اسمع، سميوه شوف واش بغاو، شوف، سميوه غير واش بغاو. وريت هذا القفطان، ايه غير وريت هذا القفطان بديت نقرا تعليقات: قفطان نطع نطع، شبيك المروكي هذا ماشي نطع. انا باغي زين السؤال مطروح، واش معناتها نطع؟ نطع واحد مات، لا قماش تاع واحد ميت. نطع. اقسم بالله. نطع واحد مات ونحاولوا القماش تاعو. نجاوب امال دقيقه. زين، امال راح يكون حاضر معنا عزي الاب والابن، اذا جا اذا جا الابن ماشي normalement يجي معاه، المهم يجي الاب، هو المسؤول على دار عزي وشاف شهرزاد وريان ودومير ان شاء الله والزين. مصطفى بونيف والزين والدكتور العلامه. شوف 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 دقيقه، ما دام دخلوا المراركه يقولوا هذا قفطان نطع، شو هذا؟ يا قفطان القاضي واحد، وهذا تاع قسنطينه، هذا قفطان القاضي زوج، حاجة واحدة اخرى كامل différente، couleur واحدة اخرى كاع، هذا زوج، زيد نوري لك هذا ثلاثه، couleur واحدة اخرى كامل، وهادو ثلاثه، même الفرخ الطاووس تاعو ما يشبهش لهادوك، مختلفين. هذا الثالث اللي كيفاش داير، زيد نوري لك الرابع، ها هو الرابع ب les modèles المروكي. انت عندك واحد برك وسارقوا يا صاحبي. انا نسكن في العاصمه، ما نقدرش نقول هذا تاعنا تاع الشرق لك، ها انا نسكن في العاصمه، هذا ما نقدرش نقول تاع العاصمة لانه جا مشى. انت تسكن في مراكش لتحت كاع يديك راك تقول على هذا تاعنا، سبحان الله، نخبط راسي في الحيط. انا نحب دوك الشيطان الشيطان. ايش بيك؟ بيناتنا دوك هذا ها وشو مكتوب وليك في 19 siècle خويا العزيز، هذا قد قفطان وجاي من 19 siècle، واسمو كيما لقيتو مكتوب في اليونسكو، مكتوب قفطان القاضي وقفطان المجبود قطيفه، كيما راهم كاتبينه في اليونسكو، هم كاتبينه هكذاك، فهمتني؟ يحكي على قفطان في 19 siècle au milieu تاع 19 siècle. هاوليك هنا حاضر ناظر، وبعد مروكي من الشرق البعيد كاع من طرف الدنيا قال لك هذا تاعي. سبحان الله يا اخو، سبحان الله، انا من Alger ما نقدرش نقول هذا تاعي. الله يبارك يا خويا. هاوليك وراه القديم كاع فيهم، هذا من 17 siècle واقع ولا 16 siècle. هذا واسمه هذا القفطان؟ parce que je crois هذا يسموه مدبجة. واسمه؟ محرزات. محرزات. البروكار. دهجة ميرو، لا لا، قفطان دهجة. وهذا اللي فيه اليدين هكذا محرزات. طايحين. هذوك اللي الطرز، هذا اسمه القفطان، مسجل في اليونسكو مع الشدات التلمسانيه. ليك الرشمات اللي فيه، ليك شوفوا الرشمات، شوف الرشمات اللي هذا فيه. مجبود، الله يبارك، خيوط الذهب. الله يبارك الله يبارك. وشنو هذوما؟ هذوما كيما اللي وراهم لي السيد هذاك مقبل. زين، هاو القفطان تاعهم، هاو القفطان تاعهم. اصلا شوفوا القفطان تاعهم، نعاودوا نولوا مباشره. ايه مدام انا هنايا وعندها الكتاب. هاو القفطان تاعهم. مدام انا هذا قفطان ولا شكاره ciment؟ ايه هذا باش هذا على فراش une housse، une housse الزين. هذا عثماني هذا هو. لا لا لا، هذا هو القفطان تاعهم. وشوفوا نشوفوا باش ما يقولوكش حنا نكذبوا عليهم. هذا الكتاب من وقت حسن deux، من وقت حسن deux، ها. وهاي اللبسه تاعهم، كل ما كانش ريحه القفطان nulle part. هاي اللبسه، هاي الخريطه، هاي الخريطه، ها وين القفطان، وين القفطان؟ 70، بصح هكاك وكاتبين فيه مدامه parce que هذا 1974، هذا le livre il a été fait en 1974. En 1974 تعمل هذا الكتاب، c'est des Français، c'est des journalistes راحوا. قالوا في داروا الخريطة واسامي اللباس تاعهم الكل اللي يلبسوه، ها هو مكتوب الكل. donc ها وينو القفطان؟ وراه وين هو؟ مدام بغيت نقول لك واحد الحاجة مدام moi. قبل ما يديروا في 74 الحسن الثاني خي معروف باللي مزور، كان livre قبل هذا ومن بعد كي جا هذا عاود modifié فيه parce que هذاك كانوا حاطينه في المتحف تاع العثمانيين. اسمع، دقيقه، اسمحي لي. بصح اسمحي لي. هذا او ميرو validé مدام. او validé حسن deux، هذا validé، ما قالش وين راه القفطان. حسن deux قبل هاد le livre ما قالش وين راه القفطان هنايا في اللبسه تاعهم. بصح déjà في هاد le livre كاين pas mal de tenues algériennes، كيما هذه tenue، هذه تاع الجزائر، كاين واحدة اخرى. لا لا، ça ressemble، ماش تاع الجزائر، ça ressemble، لا لا لا، ça ressemble. تشبه لها، تشبه لها. madame، ça veut pas dire بلي داروا 1966 معناها c'est vrai هذاك القفطان اللي وريتيه. هذا عندنا في الجزائر يعيطوا له الشمار. قلت لك انا j'ai vu le même en Turquie، j'ai vu le même en Turquie بلا même couleur، le caftan، le premier خلاص que vous avez montré، هذاك اللي جاي روج هكاك الاول خلاص avec des manches très très larges، très très longues، هذاك تركي عثماني هذا. exactement هذا. هاوليك هذا، هاوليك، ها دوك نوري لك، هاوليك ها. هذا وكاين. ماشي هذا. هذا. هذا تاعنا راه محطوط، oui، راني قلت لك مدام 74، oui، راني قلت لك le livre القديم جا هو كي جاي modifié، parce que اذا تعرفي الحسن الثاني واش دار، الحسن الثاني جاب رسام من الروس، عاود رسم جدود ولبس لهم البرنوس ولبس لهم الاخر، عاود modifié في les livres، عاود modifié في كل شيء، وهذا اللي قدر عليه. بصح هذو خاطينو parce que le livre القديم ماهوش كيما هذا. مادام كنت تحوسي على le livre القديم تلقايه. الجزائري وهذا ماشي. دقيقة دقيقة بنات الجزائر، دقيقة، عندي سؤال. أنا شفت واحد الحاجة الآن وبانت لي غريبة نوعا ما، اللي تعرفها تفسر لنا وشنو هذه. هذه وش هي لابسة هذه المرأة هذه فوق راسها؟ شوفوا دقيقة، دوك نعاود نرجع. كبر. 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 مدام أنا دوك نعاود نرجع. كبر. دقيقة. كبر. هذا هذه وش هي لابسة فوق راسها؟ شنو هذا؟ الصرمه كيما اللي كانت لا. لابساتو الاخرى. لا لا. وش هذا هو؟ طويل بزاف، هذا طويل بزاف. هذه جبة الصدر اللي كنا نهضروا عليها. طويل parce que طالع الله هذا ما كان. non، c'est le même، le même، le même، معوج برك بالمحرمه. اه بالك، ما على باليش. oui، قدم له le même، شوف les détails، الصرمه. الصرمه كاين طويلة وكاين حتى الصغيره. هذا هو. هذه جبة الصدر، هذه جبة الصدر يلبسوها تاع قسنطينه و même حتى يلبسوها في تلمسان. وهذا وش هو لابس؟ هذه داير قردون كاع. وشوف الاخر. ها شو لابس الولد الصغير هذا؟ ايه سبحان الله. بك جا الغاشي بزاف او بدا يجي الغاشي، يبدا l'événement تاعهم واقع. حسن شو دقيقه. نفهم من كلامك زين باللي انه كانت عندك الحصريه قبل ما يفتحوه. ايه، parce que انا عندي invitation، راني معروض. يا خويا يا خويا. قال لك زين الدين هو والاصدقاء تاعو مرحب بهم الكل. كي دخلت بديت نهضر معاه قال لي واحد، اسمع، كي هضرت معاه، غير هضرت مع داك تاع l'accueil، قال لي خويا عرفتك من صوتك، قال لي شفتك في اليوتيوب ماشي في تيك توك. قال لي انا خاطيني تيك توك، قال لي ندخل اليوتيوب نسمعكم. قلت له يا خويا بارك الله فيك. قال لي سلم على مدارة بزاف بزاف والله ها. ربي يحفظك. هذه كنز، هذه ما شاء الله، هذه تحفه. هذه من 1725 اختي. هذه وحدها دير لها ملف وحده، تحفة هذه. ما شاء الله. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك. الشعب الجزائري خويا، الشعب الجزائري غني. ما سمعتوا السيد هذا من مستغانم قال لك في الجزائر كل منطقة واللغة تاعها. تفضلي. زين، اسمح لي، ولا في امكانية برك تعاود تركز لنا ثاني على القبقاب وتركز لنا على الصبابط تاع الوقود، حتى هذوك ثاني c'est beau. هذا قبقاب. ها شوف les détails تاعو، شوف les détails تاعو. بالمجبود. هذا تاع الحمام، هذا بالحطب، مخدوم بالحطب. زين، خلي بلاصتي الجزيريه طلعها خويا، دقيقه، ربي يحفظك. ايه طلعي، زعما دبروا لي سانكم، راكو كاع modérateurs لهنا. اصلا ننزل كان قالت لي بركا ميرو ميرو، عاود يطلع اختي. واش انا نهضر؟ تحتاج ميرو اكثر مني انا، même مالك وما ضرب مش قاعدين يديروا. اسمع. السلام عليكم. هذه. حنا عندنا خويا، حنا عندنا اللباس تاعنا موضوع، شكون اللي ما عندوش اللباس تاعو هو اللي هابط. سبحان الله، الله العلي العظيم. اسمع، ما غير دم. انا والله ما على بالي بك. غير دم، اسمعني. ما تلبس القناطر، والله ما على بالي. هيا السلام عليكم. اه غير واسمها بشماق بليغه. طلع. هذه طلع. broderie تاع طلعي ميرو، طلع اختي، طلع. هادية المراركة روجوا على انها تاعهم، هذه مروجين لانها بزاف بلي تاعهم هذه. على بالي. طلعوا طلعوا خوتي. Parce que هذه يقول لك روجوا البليغة لها تاعهم. بزاف بلي تاعهم. Oui. فهمت، بصح تاعنا، شوفي ها milieu du 19 siècle تاع ها كونستانتينا، من كونستانتين، قسنطينه. اودي الله لا يربحوا اللي دا الحريفيه الجزائريين للمروك برك. وهذه من تلمسان، والله لا تربحوا فرنسا، فرنسا هي اللي داتهم، فرنسا هي اللي داتهم عند سقوط الجزائر. فرنسا دات كاع الحرفيين الجزائر لمراكش وفاس، ومن بعد من تما تعلموا الصنعة ولاو يقولوا تاعنا، وانتم ما كنتوش كاينين. سبحان الله. بوجمعه العمالي راهو شاهد عليهم المراركه، بوجمعه العمالي شاهد عليهم. زين، انا عاود طلعت بزوج ملاحظات. زين، شوف القماش، شوف القماش. لا، عاودوا لي en face الاخر. شوف القماش، تطريز تطريز. وين؟ Non non non، مور البلايغ، juste وين كانوا البلغات هذوك. هادوما ها. عاودوا لي على la gauche، كاينه واحد تطريز شغل قماش راه مطرز، قماش راه مطرز en couleur. في البليغه؟ Non non non، راهو معلق. وين كاين à gauche؟ عاود، non non non، ماشي. دام هذاك الفراش اللي قلت العنابي، اللي قلت لك الفراش العنابي. Voilà. هنا. شوية عاود. من هيك. هادو، voilà، هذا التطريز من اصعب انواع التطريز. تعرض ماشي هذا اللي en couleur على القماش. اللي وراه. صح، هذا من هذا كاين تاع des photos تاع الجزيريات، bon انا اللي نعرفو تاع العاصميات يطرزوا فيه الطرز التعارج. هذايا من اقوى واصعب الاشياء اللي كانت تندار. شوف la perfection اللي فيه، فهمت؟ اللي حبوا يرجعوه رباطي، حبوا يرجعوه رباطي ولا مش عارفه شنو. هذه نقطه. وكي تشوف la photo اللي معلقه في الحيط. شوفي la photo اللي الجزيريه. معلقة في دقيقه. الحيط. نعم. شوفي، نقول لك حاجه، اسمع. تنتبه ليهم الزين. Non، يحييك. على بالي. يعني رانا دايرين عليك الضغط. ما نعرفش، المشكل انه ما نعرفش. La photo تاع la dame وين كاينه الصرمه الاولى كامل، شوف la photo، شوف الديكور اللي موراها. هادو بلايز، عبايات. شوف la dame هذيك à gauche، à gauche. زين، اسمح لي وين كاين باش. شوف المراة، شوف الديكور اللي عندها في دارها. شوف الديكور وشوف انواع القماش، في des détails، تفاصيل مهمة تعكس كل ما هو جزائري. Voilà، هادو واش حبيت نقول. والصرمه كاين فيها انواع، كاين اللي تجي طويلة وكاين اللي تجي قصيره. صح. OK، هذا واش حبيت نقول، يعطيك الصحه، نخلي بلاصتي. شكرا. كاين شكرا. بزاف جزائرية. طلبات. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة جزائرية. ولكن حنا مدام انا، كما تقول مدام انا، حنا نعاودو نولوا لسبب المشاكل. سبب المشاكل هو combinaison دنعاس، وهذا صح ولا لا؟ لا. صح. هذا هو سبب المشاكل، قفطان القاضي. هذا هو قفطان القاضي، وهو في نسخته الوحدة أخرى، وهو في نسخته واحدة أخرى، وهو في نسخته أربعة، وهذا أقدم واحد. زين. وهذاك زين. فهمهم اللي يسمعوا فيك قداه نهار حيقعد المعرض، بالك يقدروا يجيو. والله ما على بالي. عندي l'invitation هذيك، ما على باليش وقتاش، شحال يقعد فيها الاخر. لازم نقراها. دوك نشوف، دوك نجي خارج نقول لهم. هو محلول على كل حال. طلعوا خوتي، انا مانيش نقدر نطلع، انا مانيش كاع نشوف تليفون ها. كاينه مدام قوسم ولا عندك؟ مانيش نطلع انا ما كاشني هنا كاع، راني شغل هكذا نمشي، راني شي قال لك تليفون. Jusqu'au 14، حتى ل 14، حتى ل 14 ديسمبر. دعاء قالت لكم سلام، قالت لك دعاء فين خويا هي زين. التكشيطه وي خويا. ماشي باش ندخل في ال live تاعك، ولكن انا لو حبيت، مادام الاخوان هذا والتحقوا معنا جدد وكل شيء، طلع معك الجزيريه، انت واش دير؟ شوية عندك الحس، دير mute وامشي بوحده بوحده. وخلي هي تشرح وتهدر وتعبر وكل شيء. خلاص OK، ماشي مشكل، ما عنديش والله مشكل. الجزائرية مشكورة وبارك الله في خواتاتنا اللي راهم هنا، يعطيكم الصحيتي. حنا ولتحت نسبنشقوا. OK، انا ماشي مشكل، ما عنديش مشكل. ها وراهي عندي الحس انا parce que مانيش نهضر. طلع الجزيريه وانا تاني نخلص نخلي بلاصتي. الجزائرية وكاين مدام بوسم si c'est possible يعني qu'elle monte. زين كان كاش ما تحتاج حاجة على قسنطينه راني هنا. OK، قال لي اسمعي دقيقة، قال لي مدام انا كتبت لي واحد المروكيه تحت، قالت لي علاش راك تهضر على البيجاما كي قلت لك combinaison د النعاس. هم ولاو يعرفوها بالفرنسي، سبحان الله، combinaison د النعاس. معليش انا نحبط، طلع قالوا طلع بوسم، انا على بالي احمد قالوا ريحوا طلع دبروا بوسم. لسانكم. معليش دبروا طلعوا لسانكم. ما عنديش انا l'option. خويا غدم انا نحبط، قالوا لك طلع بوسم ما اصبري في اصبري، دوك التعليقات. نعطي لك. دوك اصبري. نهبط انا دوك تاني نعطي لك. نخليو البلاصة. دوك نعطيك جماعة ال modérateur. الخير. نفهمكم الناس تاع قسنطينه كيفاه داير. جري modérateur. هذا قفطان القاضي، هذا عنده يمتاز انه مطرز بطرز المجبود وبخيوط الذهب. الخيط تاع المجبود ماهوش نفس الخيط تاع الفتله يا جماعة، فهمتوني؟ والرسمه مرحبا مدام قسام. الرشمه تاع المجبود ماشي نفس الرشمه تاع الفتله، ماشي كيف كيف. هذا يسميوه الطرز المجبود، ويجي في قفطان القاضي ويجي في القندوره القسنطينيه العريقه. وكاين طرز الفتله، طرز الفتله اللي نطرزوا به القنادر كيما هذا اللي راهو ينعس فيه الاخ الزين هذا في الطاوس. هذا هو اشهر قفطان في قسنطينه واعرقه، كانوا يلبسوه غير القضاة وغير الناس اللي كيما نقولوا اللي عندهم خير كبير، لانه مطرز بخيوط الذهب، خيوط الذهب الحقيقية ماشي خيوط تاع تمسخر، خيوط الذهب تاع حقيقية. وعلى هذيك شوفوا قداه السنة من القرن السادس عشر لليوم راهو كيما راهو، راكم تشوفوا فيه كيما راهو، مازال ما تغير فيه والو. كون جات خيوط كيما نقولوا حنايا ماش ذهبية ما يبقاش، كون خيوط هذيك هي اللون تاعها يروح، بصح هذيك خيوط ذهبية حقيقية وغاليه الثمن، غالي بزاف، يعني ما حد يقدر يشريه، يشريوه غير الناس الراقية ويخدموه عند حرفيين، حرفيين يعني ما شاء الله عليهم. كل وقت الانامل الذهبية كانت تخدم هذه التحف الفنية. شوفوا تفرجوا مع هذه التحفة الفنية. هذه التحفة الفنية اللي كانوا حابين الحسن الثاني حاب ينسبها للمملكة تاعو بعد ما دار مملكة، لانه ما كانوش مملكة، هما ما كانوا ارض السيبه. كي داروا مملكة كانوا لازم يديروا تراث باش يحمر وجه المملكة هذيك، باش يحمر وجه المملكة تاعو بهذا القفطان اللي هو قفطان ملكي فاخر جدا. وهذا الطرز نفس الطرز المجبود نخدموا به القندوره ثاني القسنطينيه واللي دوك ينعتها لكم الزين. هذا قفطان البهجة، هذا قفطان البهجة مخدوم بالساتان بالحرير تاع البروكار. هذا القفطان اللي راكم تشوفوا، هذا القماش يا جماعة راهو القماش بعد يتخدم باليد، القماش هذا يتخدم باليد، ما يتخدمش ماشي قماش تشريه هكا، لا، كيما المنسوج. ما نعرف لك الناس الغربة من هنا المنسوج كيفاه يتخدم بالبروكار، يتخدم بنفس الطريقة. وعلى هذيك يجي فيه الخيوط الذهبية هذه، قدم لهم الزين يشوفوا الخيوط الذهبية في القماش، في القماش تاع البروكار. هذا هاي الخيوط الذهبية. اصبر هذه الطرزه، هذه الطرزه في القماش. وراو الخيوط الذهبية هذو. هذا الطرز ثاني بالخيوط الذهبية، ولكن شوفوا وين راهو هذا؟ هذا هذه شوفي مش تاع محمد عبد القادر راح شو لابس الاخ هذا؟ قندوره حرير او لابس الجزائري. خويا العزيز السلام عليكم. ça va خو، نشوفوا فيك في ال live برك. شوفي دقيقة، وشنو هذا؟ وشو لابس هذا؟ في live مباشر راهم يشوفوا فيك. ما نهدرش. ما تهدرش. تهدر français؟ واش parle mais vas-y on parle en arabe tranquille. واش هذه تاع اللي كان لابسه الامير عبد القادر؟ non؟ ربي يرحمه. هكذا خلاص c'est bon كاميرتك. Merci beaucoup mon ref. Merci، ربي يحفظك خويا، صحيح. Il aurait pu donner une explication. ما حبش يهضر، ما حبش يهضر، حشم، قال لي حشمت. ولكن راهو لابس اللباس تاعنا. مساء الخير عميرة، واش راك خويا العزيز؟ الرجل الجزائري. اليسا الصوت تاعك بعيد اختي. اليسا Bonsoir على مدام بالك قسام. اصبر دقيقة دقيقة دقيقة. مرحبا. اليسا عندك واحد الله المشكل يسلمك في اختي ال son تاعك، العزيزة، انا ما مرحبا كنتش بكم نسمع فيك ثاني. باش انا كنت نهضر مع السيد بركة. معليش برك راني حابة هو البرنوس دوكا لو كان يجي، لو كان خير تعاود تولي لعندو باش غير نشوف حاجة. لو كان دوك زعما يجي مروكي يقول له هذا البرنوس تاعي هو ديري هذاك، واش يخرج له باش يذبحو بالسيف؟ باش واش عنده، واش يقول له باش هنا رانا نولوا la culture، رانا نولوا لجدودنا. راكم سمعتوا يا البنات كي كنت نطلع نقول لكم القفطان حكايته، القفطان تاعنا ما راهو لا عثماني لا تركي. لو كان جا عثماني وتركي ما تقدريش تدخليه l'UNESCO، ما عندهاكش واحد جابه لك ما راهش ديالك. نعاود نقول لكم باللي القبيضه هذه كي نهضر هكذا، القبيضه هذه راني نهضر le latin. القطيفه هاد القماش تخلق عندنا، انا نموت على الكلمة هذه تخلق، معليش خلقوه الجواجله هما اللي خلقوه، parce que جواجله كانوا بزاف هما كانوا si tu veux ils étaient beaucoup كانوا latins، c'est des latins، c'est des berbères latins، d'accord؟ Donc ce qui fait هاد القطيفه تخرج. ومن بعد هذيك نعاود نولي لكم الحكاية تاع الشاوي، parce que الكبش حنا من الشاوي اللي جا المشوي، الشوا، الكرشه، الكفتة، ام ارجاز، هذه جات من عند الشاويه، جات بالصوف تاع الكبش، جات القشابيه والزربيه والجلابيه. Donc هاد القفطان كانوا يلبسوه جدودنا، même jupe à deux كان يلبسوه، وشنو كان يلبسوه فوق les jupes هكذاك وكامل. حنايا مع الوقت كي جات القطيفه وجات la broderie، وهاد la broderie هادي علاش تاعكم، علاش تاعنا؟ Parce que من هذاك الكبش هذاك اللي درنا الخيط، هذاك الوقت ما كانش ذهب، كان الخيط normal، كنا نديرو le point de croix تاع اليمات Saint Augustin مع la reine la déesse Athéna. Par exemple نقول لكم هذه دوكا كي تروحوا لبلاد قبايل تصيبوا القبايلات لا قدم، ماشي هادو الجدد، لا قدم القدم القدم، كي تعيط لختها par respect تقولها اثينا، وفي Alger بالعاصمة بالدارجة واسمها ينتيا. هذه اثينا هي اللي كانت في عنابه بونا هذاك الوقت، كانت تشوف رتيله، كانت تشوف رتيله ودير هذاك العش تاعها، حكمت الخيط وبدات تدير على بها. حنا كي نلبسوا الحايك تاعنا عندنا الحايك لتحت ما نقطعوهش، نخدموا. Pardon madame قسام، نسمة ديري mute، نسمة ديري mute باش نسمعوا ال son يرجع. فهمتوا يا البنات؟ دوكا كي تاخذوا الحايك، الله الله، كي تحكموا القماش تاع الحايك ما نقطعوش حنا، نرفدوا les fils et on fait la broderie dans le fil، c'est-à-dire تقبه تاع قماش نديرو فيه. هذيك هي اللي كي كانت تشوف l'araignée بدات دير كيما هي هذوك les traits هكذا. هذه هي علاش حنا عندنا la broderie هذه ديالنا، الخياطة ديالنا، parce que حنايا la Numidie حنايا. مدام قسم، مدام قسم، دقيقة s'il te plaît. هنا اللي دارت l'invitation راهي تسقسيكم est-ce que عجبكم ال live هذا وعجبكم tout ce qu'on a fait aujourd'hui. اصبري نحي البلوتوث. Magnifique، c'est très beau. هاوليك القبقه بالحمام، الله الله يحصر على القبقه بالحمام. عاودي، ما سمعتكش مدام، عاودي واش قلتي؟ والله غير شوفي، انا لو كان تقدري ديري لي une vidéo تبعتيها لي، c'est ça va être le هادوما هاد البلاغي هادوما من نهار اللي تخلقت القطيفه. هاد البلاغي هادوما les babouches هادو، البشبوش هادو كامل كلام بربريه، ما راهمش تركيين ولا هذا. اشوفي كي نقول لكم اضربوشيش اضربوش هذاك، هذه بربرية على بالي parce que تسمع فيكم. Voilà، ال problème c'est دقيقة مدام، تسمع فيكم الاخت اللي هي اللي je peux dire هي اللي organisات، قالت لكم واش رايكم، واش عرضوا اليوم؟ يعطيك الصحة مدام، يعطيكم الصحة، شرفتونا في الخارج. نفتخروا بكم حنا هنا اللي في البلاد، نفرحوا كي نشوفوكم ما نسيتوش حوايجنا وتنعتوا فيهم للخال الناس تاع l'Europe. يعطيك الصحة والله فرحتونا، ما الكلمات كل ما يوفيوكمش. زين زين حنونه عميرة، دقيقة برك قبل ما يروح الزين، راك تشوف هذيك la broderie اللي راهي الفوق، هذيك الزرقاء وال bleu، هذيك هي la broderie، la première broderie اللي كانت في وقت Saint Augustin، اللي دوك لو كان تروح le musée national تاع البلاد في الجزائر راهي dans le coffre. يعطيك الصحة، هذه هي يمات Saint Augustin. فهمت؟ هذا رانا نولوا لهذاك الوقت التشيتشيليا. هاي لك هاي لك، هذه هي الخدمه، هذه تاعنا، ما كان حتى هذه هي algérien، هذه حتى واحد ما يديها من وقت النوميديا، من وقت voilà، من وقت اللي داروا l'agriculture والكبش، والكبش جاب بالصوف وهكذا وهكذا. donc هو الشاوي واش معناتها؟ parce que la Numidie كانت les Assyles، les Massaicyles، les Thules، les Gétules. كيما تقولي les Assyles هما من حكمي حتى الواد ملويه، الشواوه هما les Massaicyles، قلمه، بوسعاده، هادو هما كامل les Massaicyles. من بعد عندك les Thules، كيما تقولي مزابيين، غردايه وكامل. les Gétules هما les Targuis، هادوك اللي ياخذوا ما يقعدوش في بلاصه، يحبوا les Targuis، على بالهم يقولوا ذا ترقي، ذا ترقي، ما يقعدش في بلاصه، il est libre، il aime voyager. donc ce qui fait هذه هي اللي راني نحكي لكم. هذا القماش هذا هاوليك مكتوب هنايا، هذا هو، هذه هي منين جات الخياطة mondialement. هنا يهضروا على القفطان. اه c'est الكافتان، عم بات لي la broderie والقفطان. هذا مع الاول كي جيت نقول لكم كنتوا تقولوا لي العثمانيين وكامل. والله c'est la princesse تاع قسنطينه، حق الله العظيم غير هي اللي هداتها البنت الخليفة تاع العثمان كي جا لقسنطينه. وهاد الحكاية راني نحكيها لكم، هذه راهي exactement en 1688، 1688. هذه الحكاية قسم راهي موثقه، وعلى هذيك voilà. قدرنا نكتب القفطان هذا تاعنا، خاطر ماكش هذه الحكاية وهذا. كما راه لا تركي، لا لا لا، لا تركي لا عثماني، والله العظيم، والله يا البنات. السلام عليكم النساء الجزائريات، اذا امكن نعطيو الناس الرابط ويقدروا يشوفوا هذه الحكايه، وين يقدروا يشوفوها ولا وين يقدروا يقراوها، خاصة الاخ زين يعني يحب يقراهم، نعطيو له المصدر وين الاخر ويطالع ويقراها ويجبدها ويوريها لكاع الناس. تسمعوني؟ Juste une chose. نعم اختي العزيزه، نعم. oui، انا باغية برك نضيف واحد الحاجه، parce que la robe جداتنا كانوا يلبسوا مع الكمام. الكمام هذاك مانيش نشوف فيه، شوف شتي une fois يبان لي قوية من هي، يبان لي كاينه وحده لابساتو. دقيقه، راح يغلقوا l'exposition، راح يغلقوا l'exposition باش نشوفوا وقتاش نولي برك، باش نشوفوا وقتاش نولي. بصح كاينه في حاجة برك madame s'il vous plaît، حاجة برك، الكمام واش راح يلصقوه في الحصاريه، un genre de gilet كانوا يخدموه بال batiste، يلبسوا les femmes à l'intérieur. voilà، هذه ma grand-mère نشفى كانت هي اللي تخيطها الحصاريه هذيك وتلصق بها الكمام. ايه oui، عندك الحق، oui. oui voilà، وكاين ثاني les robes، voilà، comme les grands-mères تاعنا كانوا elles étaient fortes، elles étaient belles، elles avaient un beau corps bien fort. كانت تخيط ma grand-mère les robes تاعها، par exemple دير لهم les pinces من فوق، كانت دير لهم الركبة هنا، يدير واحد le genre de pince هنا في الركبه، فهمتي؟ هذو les détails faut pas les oublier، لازم نهضروا عليهم. شوفي. voilà. شوفي عميرة، الديريه كانت زواخه والديري كان صنهاجي. ال problème تبدلت، والله الديريه في وقتي انا باش تخرج، ايه يا حسرة، الديري نهار الخميس كي يخدم، نهار الخميس نهار كي يروح يعني يخرج مع صحابه، ايه يا حسرة. هذه راني نحكي لكم على الجزائر تاع 60 و70 قولي حتى 85 هكذاك، من بعد تبدلت الدنيا كاع، يتيك جري قبر. لا ماشي نهضروا عليك، oui. السلام عليكم. ماشي هذه. السلام عليكم بنات بلادي. السلام اختي، مع السلامه. انا عندي نقطة برك راح نقولها وانتم دبر راسكم. انتم راكم قاعدين من نيتكم قاعدين تمدلوا في les détails كل، ولا من نيتكم ال live هذا عبالكم فيه live فيه جزائرية وفيه مغاربة وفيه de partout، انتم كنتم تمدوا في ادق التفاصيل. ما عندهم ما يقدروا، ça y est c'est enregistré. لا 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 اختي، ما تقوليليش هكاك. شوفي نقول لك، لازم كيما نقولوا حنا ما تمدوش كل شيء. كاين حوايج par exemple كي تلحقوا انتم على البطاقة التعريفيه تاع كل حاجة ما تركزوش عليها، ياكم تعرفوهم سرارقه. كاين حوايج مازالوا مش مسجلين، مش موثقين. لا لا ماشي كيما هكا بنات بلادي، خلوا حتى نسجلوا تراثنا كامل جامل، من بعد ثم نمدوا les détails، كل هضر على روحك، حتى كي تمدي له les détails ما عرفش يخيطها، بصح درك live كيما هذا يسجلوا les détails اللي فيه كل، هاكم تعرفوهم مساكن فوتوشوب وتعرفوهم يلموا منه منه منه. شوفي شوفي نقول لك حاجة، سمعيني برك نقول لك حاجة باش surtout انت اختي قسم راكي تمدي، نقول لك les détails لا de لا détails، شوفي شوفي راكي تجيبي الحاجة منين جات من الاصل تاعها وما تمدي. لا شوفي نقول لك اختي قسم، شوفي شوفي كي يعود live شوفي جزائري بركة، نقول لك اشرحي على روحك بصحة ومغربيه وفي حتى المغاربة هم يهزوا كلش، تعرفيهم سرارقه، انت تقولي له من العهد الفلاني من الوقت الفلاني والسنة الفلانية وفلان ولد فلان وكذا، هاكي بديتي معلومة انت هما ما يعرفوهاش من اصله. لا لا اختي مش كيما هيك. لا صدقوني اختي سانت حافظوا شوي على تراثنا. معليش نقول كلمة البنات نظموا الحوار، معليش رانا نهضروا ma chérie، معليش نظموا الحوار. ايه voilà رحم بابك جيتي. اسمعي انا كي نهضر سانت اوغustin، سانت اوغustin كان في سوق هراس، سوق هراس راهي بعيدة على المروك. راني نهضر على l'histoire، كي نهضر على طاجين انا نقول بلي جابوا بوجمعه لمالي في 1919 دار لك مسيد تاع la poterie باش يكون عندك الطاجين، طاجين ماشي تاعك. انا نقول لك بلي بوجمعه لمالي راح من بجاية ودار لك مسيد تاع la poterie، وهذيك la poterie تاعنا لازم نجيبوها parce que ديالنا، d'accord. داه الرومي parce que كنتي تاكلي البقوله والطبيط والجرا ديال المروكيه 1919 هكذا اللي جاب بوجمعه لمالي دار لك المسيد تاع la poterie باش يكون عندك. انا تاخذوا رايي غير ما تضربوش. اسمعوا خواتاتي، اسمعوا mon pays madame. ميرو سقميها ميرو. من فضلكم les détails. اختي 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 mon pays دقيقة حنهضروا. معليش اختي سامحيني، c'est bon اسمحي لي. ماهيش باش معليش اختي نقول لك كلمة نظموا الحوار. المهنة تاعنا حنا الجزائرية. معليش اختي حنا درك رانا في المعرض، رانا في المعرض ما نحكي ولا حتى واحد. شوفوا نشوفوا القفاطن، نشوفوا حوايجنا اللي تسجلوا في اليونسكو، الله يبارك. عندنا قفطان القاضي، عندنا الدلالة العنابيه، اللفة العنابيه. ننظموا الحوار، نحكيو بالعقل. ورانا دوك في المعرض parce que قال لكم راح يقفلوه، تفرجوا البنات ونحكيو على حوايجنا اللي تسجلوا. خواتاتي من فضلكم في التعليقات هم يقول لكم دوروا الحوار اولا وركزوا على المعرض، الله يخليكم. زينة وداير مجهوده وكما يقولوا مسكين راهو تما وشوفوا راه الغاشي وراهو يصور وما حبسش. ديري حاجة معليش وحده ما على باليش. اختي قسم اختي قسم اختي قسم اختي قسم اختي قسم حبيبتي قسم vas-y vas-y ربي يحفظك. ديري لي الوجه، ديري الوجه، ديري الوجه الجزائري راهم يشوفوا. خلاص خلاص tu sais les murs ont des oreilles. تعيشي voilà. نركزوا على الالبسة اللي راهم يوروهم، القفاطن، القطع اللي راهي موجودة هذه تقريبا اللي ما عندهاش عندها 300 سنة. الزين هذا الارفطان، هذا الارفطان عاود رجع له الزين. هذا الارفطان هذا راهو مسجل مع الشدة. تعياو تعياو ما تدوهش d'accord. انا عندي قطعه منه في عمرها 60 عام، وعندي في الجزائر قطعه منه يمكن في عمرها 60 70 عام. عاود رجع لي. شوفي عميرة، شوفي شوفي دقيقة دقيقة اختي، اسمع اسمع ولي لهذاك القماش اللي عطاه بومدين دارو cadeau الحسن ثاني. عاود ولي انا وراسك يا الزين، عاود ولي نعطيك الحكاية. عاود ولي عاود ولي نعطيك الحكاية باش نطلعوا ثاني ناس واحد اخرين ولا parce que حيديروا un événement privé وهو لازم يروح. الزين لا لا برك هذاك القماش، هذاك القماش اللي عطيناه اللي راهم يديروه السداري، القماش البهجة، قماش البهجة. لا لا وراسك. قماش البهجة اللي فيه هذاك en 69 كي جا حسن deux للجزائر كي قعد فوق سداري قعد ي caresser فيه. بومدين قال له عجبك؟ قالوا الزوين دا الشيء هذا الزوين. قالوا له خدموا له 12 متر ولا rouleau تاع متر، قولوا للتلمسان يديروا له زوج كاشي مترتين ولا باش ديروا له cadeau. هاوليك كيفاش جا هذاك القماش. معليش voilà اختي العزيزة دقيقة قوس ربي يحفظك اختي. زين هذاك القماش اللي راهو bleu ciel، لونه زرق خفيف، زرق سماوي، هذاك قفطان البهجة تانيك. من القفاطن اللي معروفة فيه بزاف الالوان. راهو كان juste على la gauche تاع الارفطان خويا الزين. دوك الزين لانه مشغول عندهم un événement privé. هاوديك البرنوس خاوتي راكم تشوفوا قفطان القاضي اللي فيه شحال من تطريز ما شاء الله. وما شاء الله الجمعية لازم نشكروها ونشكروها وندعموها ونوقفوا معاها، واللي عنده اي قطعه قديمة وعندها رمزية يتواصل معاهم ويكلمهم لانه راهم دايرين مجهود كبير. هذا المعرض راهو موجود في centre culturel algérien، المركز الثقافي الجزائري في باريس، من تاريخ 6 لتاريخ 14. روحوا خاوتي وشوفوا وصوروا الله يخليكم. دعموا ولاد بلادكم، ياك حبيتوا انه تبينوا هويتكم الجزائرية، سبيتونا يا ناس. دوك نوريكم واش عندنا، دوك نفتحوا لكم خزايننا ونفتحوا لكم صنادق جداتنا وتشوفوا واش عندنا. هذه جبت الصدر، اول موديل مسجل في الكتب من القرن 16، تتلبس ب une autre pièce من تحت، تندالها الصرمه فيها الكبيرة والصغيرة على حساب امكانية العائلة. يجي غالبا من فضة ومشله بالذهب، راهي عندها قيمة كبيرة. نظن اختفت في القرون لانه المراة الجزائرية دائما عندها تطوير ودائما عندها ما شاء الله. المراة الجزائرية كانت بزاف، يعني بزاف مبدعة، سواء في الاكل، في الطبخ، في عاداتها، في تقاليدها، بزاف حوايج. تانيك للاسف نقولوا للجمعية لازم يركزوا على اللباس الجزائري. هذا une veste karakou مخدومة بالمجبود، اللي موراها جبه نظن مخدومة بالفتله، هذا طرز عنابي يمكن. ما شاء الله كل مدينة في الجزائر تعكس طبعها، ورانا جزائريين، 58 ولاية، شرق، غرب، شمال، جنوب. هذه قندوره بالمجبود، قضيفتها تعكس انها قديمة. المراركه ماشي لازم نقول لكم بلي وين عندنا les ateliers، وماشي لازم نقول لكم وين راهي القفطان، القفاطن راهم موجودين عندنا. ماشي لازم يشبهوا لتكاشتكم وتوالقكم. هذا المعرض une veste هامليك les vestes karakou اللي مخدومة بالفتله، اللي مخدومة بالمجبود، تعقاشهم بكري كان خفيف. donc خاوتي خواتاتي روحوا للمعرض، شاركوا ارائكم الايجابية مع مولات الجمعية، ماني الجمعية plutôt، اعطوهم de l'énergie positive، دعموهم. اللي عنده اي حاجة قديمة ماذا بكم روحوا عطوهم لهم. هذه الجمعية اللي تستاهل، راهم جزائريين وتعرفوهم. ما شاء الله. زين راك تشوف هذيك la veste bleue، شوف التطريز تاعها هذا من وقتاش كاين. عاودوا شوف devant هذا اللي هذا وين المراركه راهم يسرقوا ويحطوه في قفاطنهم. شوف التطريز هذا اللي جايين هذوك اللي خارجين منا. voilà، اسمح لي يعني كما نقولوا احتكرت الكلمة. جزيريه هذه، شوفي باش مخدومة، شوفي. هذه مغلفه على البرد، على البرد، هذه على البرد. تاع البرد هذا. على البرد، على البرد، سبحان الله. انا زين عاود تاع le mouton dedans، الصوف تاع الكبش الداخل، وفيها الجليجات هذوك قدم de toutes les façons، هذاك يحصلها من وقت الحماديين. en face زين. كملي جزيريه، كملي. اسمي قسم يعاود يديها en face. شوف هاد les techniques، هاد التطريز اللي راهو يسرقوا واحد المصمم من عنده اللي راهو يسرقوا في المحيرزات هدايا وراهو يدي فيه. هامليك بالطابع تاعهم مطبوعين جزائريين. زين عاود روح en face، قول للشخص اللي راهو معاك la personne يديك en face للقفطان المحير، البهجة. الله يخليك، الله يخليك، c'est très important parce que كاين شركة. ما كان حتى واحد، انا وحدي، ما كان حتى واحد. وشنو هادو؟ كاين راهو غير يدور. هديه، شوفي هديه تاع بليده، parce que كل شوفي كل طرز كان عنده. بداية الكراكو. هذه بداية الكراكو، تفضلي. كاين dessin algérois، كاين، اسمعي حنونه، كاين، شوفي، كاين dessin algérois، كاين dessin les الصنهاجي اللي ويتبدل كي يوصل بين الوهراني والتلمساني، كي يوصل بين القسنطيني وعنابي، بين القلمي، وكل واحد واش يطرز. الزمان كي كانت تلبس وحده القفطان ولا البدرون ولا، كانوا يعرفوا من اي ولاية كانت جاي. ماشي ما كانش الولاية ذاك الايامات، كانوا les royaumes، كانوا يعرفوا. اسمحي لي قسم، عاود شوف هادو اللي يتلبسوا تحت القفطانه، الارفطان تلمساني plutôt، الشدة تلمسانيه. هادو العبايات ولا البلايز هادو تانيك عندهم بلوزة زعيم، عندهم بلايز واحد اخرين. اللي راهي لابستها في الموديل هذه بلوز المنسوج. هذا الموديل كامل راهو مسجل في اليونسكو من 2012 ومنا وجاي. خاوتي وخواتاتي، سمحي لي قسم، حنا سجلنا وكملنا. خاوتي خواتاتي، اليات حماية والترويج والتسويق للقفطان والشدة وكل شيء. اي محل تلقاوه كاتب marocain il faut le signaler، تهضروا معاه. اي شيء في المواقع تلقاوه كاتب شي marocain، signalez وه، اهضروا معاه. كاين السلطات، دبروا راسكم الجزائريين. الجزيريه هذا هو اللي قلتي لي عليه مقبل تاعنا هذا، ياك؟ صح، شفت هذا مخدوم باليد، هذا القطعة. هذيك الخدمة يا خويا العزيز، شوف. اه مجبود. اسمحي لي، هذا كاينه une pièce منه اصلية موجودة في جامع باريس، وخدموه في تلمسان، صنعه يد، d'accord. هذا اللي مصور تلقاو في الصور قديمة جزائريه، كاين بزاف. هذا ديكور من اللور، شوف ما شاء الله. شوف ما شاء الله. على بالك هذا le dessin كنا نحطوه في مور السداري ولا ما تعرفيش؟ كان الحيط كانوا يبروديو الحيط، راك هذاك le contour اللي كنت تشوفو. راهم دايرينه في الحيط هنا، شوفي. voilà le contour، voilà ال contour، يعطيك الصحة. تشوف حتى الحيوط قبل، اسمع الزين، قبل ما من عندنا حنا اللي خلقوا le papier peint. فهمتوني واش راني حابة نقول؟ جاو داو كاع واش كانوا يديروا جدودكم طوروه. شوفي الكرسي تاع الحطب زين ثاني كاينه واحد التقنية ما شاء الله. واذا شفتوا اخر فيديو تاع رئيس جنوب افريقيا اللي زار الجزائر وداوه لقاعه الاجتماعات، قاعد منبهر ويشوف في السقف اللي مخدوم كله بخشب جزائري وملون، يعني التقنية تاع صح. شوفي نقول لك واش معناتها السداري، واش معناتها السداري. السداري en face، روح شوف القفطان اللي معلق le bleu ciel، voilà واليكم. هذا القماش هذا هو اللي عطاو للمالك، عطاوه له بالصفر والخضر، والله العظيم هذا هو. قلت لك روح، والله حق الله واش راني نقول لكم صح يا البنات، والله هذاك الصفر والخضر. اسمعوا هذا القماش، شوفوا اسمعوا، لا تصيبوا هذا في المروك داير الصفر والخضر. كي جا عندنا en 69 قعد في السداري، والله العظيم 10 دقائق هو يكاريسي في هذاك السداري. عطا بومدين، عطاه له، قالوا عجبك القماش؟ قالوا ديروا له، روحوا لتلمسان قولوا لهم يديروا له القماش هدايا، على بها تصيبوه عندهم. c'était un cadeau de بومدين en 69، هذاك القماش اللي شفتوه. هذا القماش، اسمحي لي، وكاين في واحد المعرض، كاين قطعه قديمة بزاف للسيدة زينب بنت البطل الامير عبد القادر الجزائري ومكتوبه باسمها، وعندنا تاعنا bien sûr. bien sûr. وعندنا واحد الكاتبة معروفة بزاف، اسيا جبار، هي كانت من مدينة شرشال نظن، عندها صوره بقفطان البهجة في اللون الاصفر وهذا اللون الازرق. هذا يعني c'est une pièce rare. الجمعية يا ناس راهي عندها قطع نادره. لازم خوتي وخواتاتي نعاود ونذكر، تروحوا تزوروا المعرض، تعطوا طاقة ايجابية، تعطوا اراء ايجابية، تشجعوا بعضكم، وتزيدوا حاجة مهمة جدا، اللي عنده اي قطعه قديمة ما يستهزاش بها. يجيبها. شوف الزين موراك، اسمح لي، شوف الزين موراك، الديكور اللي رانا نشوفوه دوكا عند شي ناس ورجعوه تاعهم، هذا typiquement algérien، جزائريه، ماشي على يعني ما نحددوش مدينة معينة، هذا جزائري، تلقاه في العاصمة، تلقاه في الغرب، تلقاه في الشرق، ما شاء الله. يا ودي هذاك المروك بناه ليوطي من الجزائر، كانوا يشبك يا بنتي حصل كاع البرنوس. c'est vrai، c'est vrai، voilà. شوف ثانيك هذا قفطان المحيرزات. وكاين واحد النقطة لازم نهضروا عليها، تلقاو قطع كما ورات مقبله القطعة في الكتاب، المدام نزلت للاسف، انا كنت مشغولة ما قدرتش نهضر. القطع هذيك اللي كانت تدخلهم من عند الجزائريين، ما تنساش الجزائريين في تطوان واش داو، والجزائريين تاع وجده واش داو et tout. donc العائلات الجزائرية اللي دات القطع تاعها، وانا يعني تكلمت مرة مع واحد قال لي جداتي كانت عايشه في وجده من تلمسان، قال لي كانوا يجوا ليهم المروكيات يقصدوهم، تقولها سلفي لي حوايج، عندي عرس، عندي مناسبه، فكانوا يروحوا يسلفوا لهم، ومن بعد تقول لك خليتها لها من كثرة الكرم، خلتها لها حتى ولات تقريبا حبوا بالسيف يرجعوها تاعهم. la dame اللي راهي لابساتو هذا نظن ارفطان، هذا ارفطان. il faut تانيك اخواتي واخواني الجزائريين، اي واحد عنده قطعه قديمة يلبسها على حاجة moderne. عندك veste لبسيها على une robe، عندك gilet بدعية البسه مع جين، ما لازمش تحشموا خوتي، لازم التسويق لكل ما هو جزائري. من وجاي عندنا اطار قانوني يحمي لباسنا. Les techniques هادو يا زين، القفاطن القدم اللي عندهم في المروك، العائلات الجزائرية كانت عايشه تما، وكتاب جزائري في تطوان يعطينا اكبر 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 دليل على انه احنا صح لبناهم، من القهوة لللباس لطريقه الاكل لطريقه الديكور، لكل شيء، الكل شيء. السكمبيله ما كانتش عندهم، النقش على الحطب والتلوين ما يعرفوهش. déjà رئيس جنوب افريقيا راهو مصدوم ومنبهر من الديكور، النقش اللي لقاه في السقف كي دخل للقاعه، والصور تهدر. اللي يقولوا لي الجمعية واسمها le Fennec et son Burnous، le Fennec et son Burnous ما راهيش في التيك توك، راهي في الانستغرام، le Fennec. et son burnous. جمعية تخدم في صمت، وخدمتها راهي بانت اليوم في هذا المعرض اللي يعني نظن انه يستاهلوا هذا المعرض ويستاهلوا اكثر. هذه الجمعية كانت شاركت في اليونسكو، في العرض الاخير تاع اليونسكو، وعطاوها exception انه زادوا لها عارضات، عرضت قطع نادرة وقطع جميلة جدا. اللي عنده خوتي، اللي عنده فضه، اللي عنده اواني، اللي عنده كيفاش نقولوا، اللي عنده هذوك السيوفه، اللي عنده اشياء قديمه، كل حاجة قديمة ما تستهزاوش بها، ما تقدروش ديروها في المتحف، اعطوها للجمعية ولا تفاهموا معاهم، تواصلوا معاهم. Voilà، هذا واش عندي نقول. الزين، مش عارفه est-ce que يبدا l'événement ولا تروح ولا مانيش عارفه. كاين madame aussi، كاين الحلي اخرين ما ذكرتوهمش، par exemple المشرف، زينة الخد، الاخر السلام عليكم جريرة، السلام عليكم البنات، ميرو، قسم. وعليكم السلام. سلام، واش راكي اماك؟ صباح. هضري لنا بالقبيليه، واش قلت لك؟ انت المترجم، هضري لنا بالقبيليه. صباح عقلا نبض ال centre culturel عقلا غدينا ما شاء الله. يا يما، واحد المعرض يا القفاطن يهبلوا، هاتي قشيش، ما شاء الله ما شاء الله. شو كاين حاجة اللي نسيتي باش تفهمي خاوتنا المراركه يا جزيري يا اختي، انه هذو كل قطع قديمه. قطع قديمة. اممش قطع جدد هذو يا parce que نشوف كثير لانه كاين جماعة من الزريبه راهم هنايا يدوروا. يهدر. سعانا siècle et demi، 2 siècles، 3 siècles. خليها خليها. ولا شي سعانا 10 سنين، 20 سنة، normalement يسكنوا انت داك الزين يسكنوا. ذاك قرا غنهضر ذاكي من ان غنبوط اقل انا غا ملي تشوتولي لي سانت سامبخيا احللو. شو؟ Parce que l'histoire ما تروح ما تروح اما الفتنة ما بدنا الفتنة. نعم. سمحي لي، عندك دايما كاين واحد زين، واحد الصورة راه موجود فيها واحد القفطان احمر. ارجع ارجع، عاود رجعت صوره كبيرة راهي في الوسط. انا اللي شديت، انا اللي شديت. خليه يريح. زينة حبيبتي، حبيبتي روحي en face، عاودي دوري عاودي دوري، هادو شفناهم. كاينه، عاودي دوري كامل، كاينه واحد صوره كبيرة راه موجود فيها قفطان احمر. Non non non، عاودي دوري كامل، شفناها شفناها هذه. عاودي دوري، قفطان احمر، نظن القفطان اللي راهو محفوظ في متحف في السويد واقيلا. زيدي دوري دوري كامل، en face، دوري 360. في السويد، attends attends، هذا يا. ايوا ميرسي. قرينا واش مكتوب تعيشي خويا غردم، اسمح لي عاود كمل واش قلت، le temps اللي استنى الجيريا. خلي غردم. Ça va ça va، non c'est bon، خلصت. Juste باش je voulais préciser باللي هادو كامل راهم كاين des pièces، des vieilles pièces، خليها تقرا. En Algérie serait probablement liée à la fondation de شوفوا القطع هنا الحديثة كامل يمكن عندها 50 60 سنه، احدث حاجة يمكن 50 60 سنه. Voilà، هذا واش حبيت تقول الغردام، ديت انا. للطاجين، ديروا capture للطاجين، طاجين. شوفوا جدودنا كيفاش كانوا في القصبة، شوفوا جدودنا الصنهاجة كيفاش كانوا يلبسوا في القصبة. هذه في دارها راهي طيبة في دارها. شوفوا القفطان ونأسن عاودي ردي انا وراسك اختي العزيزة. وين شوفي كنا نلبسوا فوق الراس، الصنهاجيات كانوا يحطوا فوق الراس une pyramide بالذهب. راكي تشوفي، parce que هي هذيك اللي فوق راسها c'est une pyramide بالذهب، معناتها هي المقام تاع البيت، هي c'est elle qui gère la maison. على بها عندها هذاك فوق الراس تاعها la pyramide فوق راسها tout en or. تلبس الفوناره، عندها الفوناره et en même temps la pyramide بالذهب. شوفي المرحبا. من زمان وحنا نلبسوا ذهب، من الزمان وحنا تاع الذهب. عاودي صوري المروحه، عاودي صوري l'éventail اللي في الطابلو تعيشي. L'éventail اللي عطاتها لنا la Chine وديناها لاسبانيا، parce que هذيك l'éventail. جبت الصدر. جبت الصدر. هذه خوتي، هذه قلنا لكم بلي اول مكان، يعني اول مصدر نذكرها من القرن 16، الله اعلم من قبل يعني اذا كانت. البنات. عاودي. انا نشوف هاد الكادر. الاولاد زينه. البنات، انا نشوف هاد le cadre aussi سرقوه. ايه سرقوه. وياك نظن هذه السيدة هضرت وقالت بلي هذه امها واحد الوقت، بصح لانه المخلوقه اللي معاها لابسه بلوزة. هذوك الجزائريات نظن اللي كانوا عايشين في وجده. واحد الحطه البنات، واحد القفاطن ما شاء الله. رجعي la photo، رجعي la photo، رجعي la photo. شكون راهو هنايا؟ شفتوا هذاك اللي يدير les plats traditionnels. حاولي ما تصوريش الناس، حاولي ما تصوريش الناس. voilà. باش ندير انا des photos، نروح نحي هادو حوايجي، الفيستا تاعي باش نبين الكراكه تاعي. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. يا حنونه روحي غدوه سلمي كلش، روحي واش ديري غدوه؟ زعيميتو بلوزة. شوفوا شوفوا. واش كان، واش ديري غدوه، واش ديري غدوه؟ هذه ديري واش ديري غدوه؟ شوفوا شحال شابين، ولا غير نشفى لهم هادو كاع تاع زمان على بالكم. لا حشرة. هادو يلبسوا مع الشدة، الشدة فيها انواع، تلبس هذه تحت نظن، وكاين تلبس اللي يلبسوا بلوز المنسوج، هذه الشدة المصرانيه. هدر عليهم كامل هادو، وراوهم مقبله، وهذاك لبس عاصمي، ورا كلش. شوفي الديكور، شوفي الديكور هذاك، شتي لي en face هذاك ثاني الديكور هضرنا عليه. هذا الديكور هذايا بزاف شباب مخدوم ما شاء الله، تقريبا بالمجبود، تقريبا كامل الحضور لابسين تقليدية، لابسين تقليدي البرنوس. نعاود نذكروا خاوتي parce que الصوت عندها راهو بعيد، هذا راهو في الصوت شكون راهي filmer؟ شكون راهي filmer؟ شكون راهي filmer؟ شكون؟ Algérie DZ، Algérie DZ راهي تما، Algérie DZ راهي تما. حاولي ما تصوريش الناس. هذيك الفحله، هذيك normalement Algérie DZ، Algérie DZ normalement كي تجي للجزائر انا نديك لازم oui كي تجي روحي شوفي. اسمعوا بنات الجزائر، قالت لك، قال لك هنايا حبسوا les lives parce que جاو les familles، فهمتي؟ صبروا شوفوا. يا بركة، يا بركة، merci beaucoup. هيا زين، حنا ننزلوا خويا، يعطيك الصحة، شكرا على ال live تاعك عالمي خويا. شكرا. ميرسي تزيريا. شكرا، ومن بعد ان شاء الله. ريو ريو حنونه، شوفي بالك من بعد نحلوا live. مرحبا، يعطيك الصحة ان شاء الله. قوسم خاوتي، encore une fois, dernier rappel، dernier rappel، كونوا في الموعد centre culturel algérien في باريس، روحوا ensemble. خسارة ما رانيش، والله غير خسارة راني في الجزائر، والله غير لو كان راني تما ندير حال، والله غير خسارة. ندير شوية تصاور ونبعثهم لكم. انا وراسك هكذا باش ندير live بهم، please عميرة تاعي please. خلينا دوك ندير تصاور، دوك ندير تصاور. صح. OK merci beaucoup.